السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب واخواتي الغاليين طلاب تالتة اعدادي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده يا ابطال ميعادنا باذن الله ميعادنا مع فيديو جديد خاص بالتقييمات الوزارة، التقييمات اللي كل الناس طلبوها. يا مستر احنا عايزين فيديو خاص بالتقييمات نحل عليها، مجهز لك فيديو شامل ال 6 يونتس، الست وحدات اللي عندي من يونت 7 لغاية يونت 12، شارحين فيهم كل شيء، كل القواعد، كل الجرامر، ازاي تكتب الباراجرافز، كتبت لك الباراجرافات اللي موجودة، ازاي نتعامل معاها، كل شيء ان شاء الله باذن الله مع بعض. مش هنطول عليك، يلا بينا ورقتك وقلمك والهاند فري بتاعتك، ويلا بينا نبص نشوف ايه اللي جاي عندي في التقييمات، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. نقول بسم الله الرحمن الرحيم يا شباب. عندي الريفيو الاولاني على يونت 7. نبدا زي ما احنا اتعودنا وزي ما قلت لكم قبل كده ازاي بحل الدايلوج يا مستر. اول سؤال عندي هنا، اول خطوه لازم اقرا الراس الدايلوج اللي فوق الاول اللي هو الوصف بتاعي. يقول لك هنا ايه؟ ريبورتر ميت ا تورست، يعني في ريبورتر قابل السائح at the Grand Egyptian Museum في المتحف المصري. صحفي قابل سائح، فالمهم الصحفي هنا بيتكلم معاه بيقول له هنا ايه؟ بليزد تو ميت يو، سعيد ان قابلتك. رد عليه قال له حاجه. الصحفي سأله سؤال، السائح قال له تمام yes of course go ahead اتفضل. تمام. الريبورتر قال له where did you come from، انت منين؟ فطبيعي ان هرد عليه اقول له انا منين. الريبورتر قال له هنا ايه ده؟ باريس، انت جاي من باريس. تمام. رد عليه قال له حاجه وسأله سؤال، قال له yeah I like Egypt very much. سأله سؤال قال له which places would you like to visit، اي اماكن بتحب تزورها فين في مصر؟ رد عليه. طيب بص يا حبيب قلبي، علشان الناس اللي بتخاف من عقدة الدايلوج، النهارده ان شاء الله هناخد 6 امتحانات، كل وحدة امتحان شامل. تمام. نفرم كل حاجة فيها من قلب كتاب التقييمات زي ما وعدتكم وقلت لكم في بداية الفيديو. خليني اقول لك ازاي بنبدأ نشرح وازاي نبدأ نحل. اول حاجة يا حبيب قلبي، لما تلاقيه بيقول لك هنا جملة زي كده بليز تو ميت يو، دماغك على طول تعرف ان ده واحد بيقول للواحد هنا ايه؟ انا سعيد بلقائك. الرد الطبيعي والمؤدب انك تقول له انا كمان سعدت اني قابلتك. فدي لها اكتر من حاجه، ممكن سيادتك تجيب لي الجمله اللي فوق دي زي ما هي وتقول هنا ايه؟ بليزد تو ميت يو، وتعمل كوما كده وتقول له تو يعني ايضا. او ممكن تقول له هنا نايس تو ميت يو تو، سعدت اني قابلتك ايضا. خلصت. اوكي. الريبورتر الصحفي ساله قال له yeah of course go ahead. خلي بالك بقى من التركايه هنا، لما يجي يقول له هنا yes او no اعرف ان السؤال بتاعك فوق هنا بمعنى كلمه هل. تمام. طب هو هنا بعد كده بعد ما قال له ساله سؤال قال له هل كذا، قال له اتفضل، وقام جاي قاعد بقى الصحفي سؤال في سؤال في سؤال في سؤال. يبقى معنى كده ان هو قال له هنا ايه؟ ممكن اسالك بعض الاسئله. هل ممكن اسالك يعني ايه ابطال؟ ها، ممكن تقول له هنا can I ask some question. can ها I ها ask you، انا ممكن اسالك some بعض اللي هي يا شباب some question بعض الاسئله. تمام. واحد تاني يقول لي يا مستر هو انا ممكن اشيل كان اي وما اجيب بدلها مي اي؟ اهو هكتبها لك برضه مي اي ها ask you. وممكن نغيرها بدل some اقول لك هنا ايه؟ a few questions. a few ايه؟ questions. وطبعا اللي فوق some questions لازم تيجي ايه؟ لازم تيجي جمع. قال له السؤال هنا اول حاجه هنا ايه؟ بص كده where do you come from، انت منين؟ من اين انت؟ فالسطر اللي بعده تمام قال له هنا انا من باريس. تمام. وبما ان باريس هي عاصمه فرنسا، فالسائح بالتاكيد جاي منين؟ جاي من فرنسا. صح ولا غلط؟ يبقى انا ممكن اقول له هنا ايه؟ انا جاي منين؟ انا جاي من باريس. صح ولا غلط؟ وخلي بالك where do you come from لو سالك السؤال ده اجابتك بتبقى هنا بنفس الشكل I ها come from، انا جاي من باريس. من ايه؟ من باريس. يبقى باريس وفرنسا الاثنين واحد، عشان لو واحد اتلخبط وكتب لي فرنسا فرنسا مش مشكله، بس الصح تكتب لي الكلمه اللي هو مديها لك. سأل السؤال قال له yeah I like Egypt، طالما قال له yes يبقى السؤال بهل. وطبعا هنا I like، خلي بالك ركز معايا، السؤال هيبقى هنا معناه هل انت تحب مصر؟ طيب السؤال هنا ما فيش فعل مساعد، فطبيعي بجيب من عندي فعل مساعد اللي هو do او does، لان جمله مضارع. فهنا لايك ما فيهاش حاجه يبقى do، والاي بتتحول ليو يبقى do you like Egypt، هل انت بتحب ايه؟ بتحب مصر. قال له بعد كده which places would you like to visit، اي اماكن بتحب تزورها. طبعا يا حبيب قلبي هو ما حددش، فسيادتك تقول له قال لك هنا would you like، خلي بالك لازم تبدا ب I would ها like I would like، انا بحب ان انا ازور to visit I'd like to visit. هات لي اي حاجه من اللي انت عارفها زي كلمه the pyramids يعني الايه؟ الاهرامات and Luxor ها and Luxor والاقصر.
كده الدايلوج بتاعك خلص وخدت الدرجات بتاعته من غير ما تتعب. يلا بينا نبص على الجزء الخاص بالكومبليت. السؤال الجميل بتاعنا مديني بعض الكلمات اللي سيادتك لازم لما تيجي تحلها لازم تبقى عندك القدرة انك فاهم معناها. اول كلمة عندي كلمة spirit بمعنى الروح. تاني حاجة competitions منافسات او مسابقات. خلي بالك عشان بعض الطلاب بيخش يحل على طول، دي غلط. الباسكت بول عارفينها كرة السلة، وانسبيريشن بمعنى الالهام او الايه التشجيع. نبص على قطعة اقراها لي كلها على بعضها، اوعى تحل من غير ما تقرا القطعة على بعضها. Many young people enjoy playing بيستمتعوا بلعب الايه because it's a fast and exciting sport. واحد يقول لي باسكت بول، اقول لك يا عم ماشي انت صح بس اتقل على رزقك. Schools often hold المدارس غالبا بتقيم نقط حيث الفرق بتحاول انها تفوز. ماشي تمام. وبعد كده قال لك but also ولكن ايضا there is space of teamwork الايه بتاع العمل الجماعي والتعاون. many athletes معظم الرياضيين بيقولوا ان their not comes from watching بيجي من مشاهدة اللاعيبة المحترفين. كده احنا فهمناها. يبقى هنا اول حاجة هتقول لي هنا معظم الشباب الصغيرين بيستمتعوا بلعب الايه الباسكت بول. تمام. بعد كده قال لك ان بعض المدارس هتقيم ايه المدارس بطولات او مسابقات. يبقى هتقيم ايه ها competitions. طيب بعد كده قال لك هنا دلوقتي what makes the game special اللي بيخليها مميزة is not only winning مش بس الفوز but also the note of teamwork هي نقط بتاع العمل الجماعي. يبقى روح العمل الجماعي اللي هي كلمة ايه spirit، لان طبعا عارفين باسكت بول كلنا بنقعد نحدف الكرة لبعض. وفي الاخر خالص معظم الرياضيين بيقولوا ان الزير ها ايه بيجي من الفرجة على الناس المحترفين. يبقى الالهام inspiration الالهام بتاعهم بيجي من ايه ها من الفرجة على الناس اللي ايه اللعيبة اللي بيلعبوا. طيب نبدأ نكمل كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله يا أبطال. أول جزء عندي هنا بيتكلم على القطعة بتاعتنا، ولكن زي ما أنا اتفقت مع حضرتك القطعة بتاعتك يا حبيب قلب المستر أنت لازم خلي بالك من الكلمة اللي بقولها لك، لازم تبقى فاهم معنى القطعة بتتكلم عن إيه. بس أول حاجة لازم يا حبيب أخوك تقرأ الأسئلة كلها الأول، ويلا بينا نقرأ الأسئلة عشان الأسئلة هي اللي هتوضح لي القطعة بتتكلم عن إيه. What does Talia يعني بيقول لك هنا تاليا تمام do when she sees her parents. يعني تاليا تمام عملت ايه لما شافت مين يا جماعه؟ لما شافت her parents ابوها وامها. she smiles ولا she says hello ولا she gives them ادتهم a hug ولا she gives them a kiss ادتهم قبله. السؤال اللي بعده who smiles at تاليا مين اللي ابتسم في وش تاليا؟ مامتها ولا اختها ولا باباها ولا صديقتها؟ السؤال الثالث what is تاليا doing for her special day. تاليا بتعمل ايه في اليوم بتاعها؟ why does تاليا want to look nice كانت ليه عايزة تبقى ظاهرة ان هي انسانة جميلة. why does تاليا change the color of her nails ليه تاليا غيرت اللون بتاع الضوافر بتاعتها. كده احنا عرفنا ان في حاجة كده مع تاليا ونبدأ نقول بسم الله. أول سؤال هنا today is a special day for تاليا النهاردة ده يوم مميز بالنسبة لها. she is getting ready for a dinner celebration هي بتحتفل وبتجهز عشان حفل خاص بالعشاء، حفلة عشاء يعملوها مع بعض. she wants to look very nice عايزة تبقى جميلة جدا for her night out عشان تخرج. first she gets her hair cut at a salon راحت صالون حلقة عملت قصة شعرها. a salon is a place where people هو المكان اللي الناس go يذهبوا to get their hair and nails done يروحوا يعملوا ضوافرهم وشعرهم يظبطوه. ثم she gets her fingerprints painted pink دهنت الفينجر نيلز ضوافرها دهنتها اللون البينك. a woman who works at the salon الامرأة اللي شغالة هناك paints Talia's nails دهنت الايه الضوافر بتاعتها. Talia is not happy with the color ما كانتش مبسوطة من اللون. she asked the woman to change the color to purple عايزة تغير اللون للون الايه؟ اللون البيربل. تمام. she likes the purple very much وهي بتحب البيربل كتير جدا. it's almost time to go out حان الوقت خلاص انها تخرج. Talia goes home and looks in her closet. تمام. she tries on a pair of light blue pants with a white shirt. بدأت تشوف الملابس بتاعتها لبست light blue pants بنطلون and a white shirt وتيشيرت أبيض. she tries on a purple dress with a black belt. she tries on يعني جربت أو لبست a purple dress فستان purple with a black belt حزام إيه أصلا. she tries on a brown skirt تمام with a green top ولبست عليه برضه يا شباب توب لونه إيه؟ جرين يعني لونه إيه؟ لونه أخضر. تمام. طيب
so she wears the purple. يعني بقول لك ان هي she wears يا شباب، هي لبست البيربل dress. many of her friends and family are at the restaurant. يعني يا مستر احمد، يعني معظم الناس الاصدقاء والعائله كانوا في المطعم. when she gets there، لما هي ايه، لما هي ذهبت الى هناك. she hugs her mother، يعني هي ايه، حضنت مامتها. تمام. and father وباباها. she gives her grandfather a kiss، واعطت جدها القبلة. تمام. طيب تاليا sister gives her a big smile. مين اللي ابتسم في وشها؟ اختها. خلي بالك ان جه اسئله عليها تحت. تمام. طيب her best friend اسراء، زميلتها المفضله اسراء gives her a present، اعطتها هديه. بكره is تاليا's birthday، عيد ميلادها، ولكن she is celebrating it tonight، بتحتفل به هذه الليله. Happy birthday تاليا، عيد ميلاد سعيد يا تاليا. They say you look great، تبدو عظيمة. I feel great because all of you are here. قلت لهم والله أنا مبسوطة لأن أنتوا كلكم هنا. says تاليا for my last night as a teenager، آخر ليلة ليا كإنسانة إيه؟ مراهقة، يعني خلاص هتكبر في السن. طيب نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبص كده على إيه يا جماعة؟ على الأسئلة اللي موجودة عندي. السؤال الأولاني هنا بيقول لك هنا إيه؟ what does داليا do؟ ماذا فعلت ايه؟ ماذا فعلت داليا when sees her parents؟ لما شافت مين؟ باباها ومامتها. طبعا احنا عارفين ان هي على طول عملت ايه يا شباب؟ she gives them a hug. ادتهم حضن ولا ابتسمت ولا قالت هالو؟ اولا ما قالتش هالو، دي ما جاتليش في القطعه. الاجابه الصح بتاعتي ان هي طبعا واضح قدامنا هنا، نجيبها تاني عشان تعرف انت بتختار منين. اولا اهي بص she hugs her mother and father، يبقى اول حاجه هي she gives them ايه؟ hug، هي اعطتهم ايه؟ اعطتهم حضن. نبص على السؤال الثاني. who smiles at تاليا؟ مين اللي ابتسم في وش مين؟ في وش تاليا. her mother ولا her sister ولا her father ولا her friend؟ طبعا الإجابة الصح هنا يا شباب ابتسمت لها her مين؟ her sister، أختها. بعد كده السؤال الثالث نقول، نركز بقى مع بعض كده. what is تاليا doing for her special day؟ كانت بتعمل what's تاليا doing، ماذا كانت تفعل علشان اليوم المميز بتاعها ده؟ هو حاجة سهلة، هتقول هنا she كانت بتجهز. she is getting ready، كانت ايه؟ بتجهز for a dinner celebration، عملوا حفل عشاء، هيحتفلوا بايه؟ بعيد ميلاد. جميل كده. طيب نبص على السؤال اللي بعده ونقول بسم الله. why does تاليا want to look nice؟ ليه كانت تاليا كانت عايزة ان هي تبدو ايه يا جماعة؟ بصورة جميلة. طبعا السؤال معروف واجابته واضحة. هي ليه كانت عايزة تظهر بشكل جميل في يوم زي ده يا ابطال؟ اولا لان كان يا حبايب قلب المستر كان عيد ميلادها. تمام. خلاص. وان هي كانت خارجة بره. جميل. يبقى تقول هنا الاجابة بتاعتك بالراحة كده. كانت بتعمل كده ليه؟ اهو for her night out. واحد يقول لي طب يا مستر احمد ممكن اجيبها for her dinner celebration؟ صح جدا، ما فيهاش اي غلط. تمام. واحد تاني يقول لي ان هي كانت بتحتفل her birthday tonight، بتحتفل بعيد ميلادها هذه الليله. صح برضه، ده صح وده صح وده صح. السؤال الخامس بيقول لك why does Talia change the color of her nails؟ ليه هي كانت بتغير اللون ده؟ تمام. طيب بص يا حبيب قلبي، اولا هي كانت بتغيره because لان she wasn't، صح لك اكتبها لك بخط اوضح. she wasn't happy، هي ما كانتش ايه؟ مبسوطة باللون الايه؟ with the pink، ما كانتش حابة اللون الايه؟ البينك كلر. ممكن تزود تقول كانت she wants the purple، كانت محتاجة لون الايه؟ البنفسجي. طيب سهلة يا جماعة، بإذن الله ما فيش حاجة صعبة. السؤال الأول بعد كده في اللي تشوز. the swimmers trained hard for the national not this year. the swimmers يعني السباحون trained hard يعني اتدربوا بجد for the national this year. national ايه بقى يا مستر احمد؟ national competition. طبعا هم دي بطولة ايه يا جماعة؟ بطولة وطنية. بطولة ايه؟ اللي يبقى هنا كلمة competition. conversation يعني محادثة. invention اختراع غلط. situation يعني موقف إجابة غلط. number 2 the team won the space after defeating all the other teams in the league. الفريق فاز بالايه بعد ما هزم كل الفرق؟ يبقى فاز بالبطولة. بطولة يعني ايه؟
اول حاجه تشامبيونشيب، طبعا هي تشامبيونشيب بمعنى ايه؟ بمعنى بطوله. ركز وراجع كلماتك معايا. فريندشيب يعني الصداقه، والريليشن شيب يعني علاقه، ممبرشيب يعني شراكه. تمام، او انضمام في حاجه. Don't be afraid to ask advice at any time. ما تبقاش متردد انك تسال او تطلب المساعده. في مصطلح خدناه اسمه ask for advice، يعني يطلب ليه يا جماعه؟ يطلب المساعده. راجع معايا كده واحده واحده وما تسيبش حاجه تفوتك. Number 4. There was great not in the crowd and the final match was about to begin. يعني كان بيقول لك ان في عظيم جميل كده ما بين الناس المزدحمين دول كلهم، لان الماتش كان على وشك انه هيبدا. يبقى was great silence يعني صمت، طبعا لا. boredom يعني ملل، اجابه غلط. excitement يعني اثاره، طبعا دي اجابه صح. sadness يعني حزن، اجابه برضو يا جماعه خاطئه. Number 5. not sleep early. طبعا هو بدأ هنا على ايه يا حبايب قلب المستر؟ بدأ هنا على الجرامر. طيب نبص كده ونقول بسم الله. not sleep early. يا ترى يا مستر احمد هنا لما اجي اتكلم على الجمله بتاعتي هنا واقول لك سؤال، اسال بايه؟ اقول لك يا سيدي صلى على النبي. قال لك هنا was he using. لا، اقول لك دي كده يا مستر احمد ما بتجيش بالشكل ده اصلا، غلط. هو جاب لك الانفينيتيف يعني عايز قبلها كلمه used to، بس عايزها لك كسؤال، يبقى بنجيب هنا did والفاعل، use والمصدر. did والفاعل، تمام، يبقى هنا is used غلط، is using اجابه غلط. نمبر 6 بيقول لك هنا a calculator، الآلة الحاسبة not do sums بتستخدم لكي تقوم بكذا. أقول لك هنا دي جاي هنا في شكل الباسف مبني للإيه؟ مبني للمجهول. is used to بيجي بعدها الفعل في المصدر، إجابة صح. is used for بيجي بعدها ال ing، إجابة صح. used to وحدها غلط غلط. يبقى هنا جاب للمصدر، يبقى ديت في الحالة دي مش هتنفع، يبقى الإجابة الصح بتاعتها تبقى إيه؟ is إيه؟ is used to letter A. نبص على الجملة اللي بعدها يا حبايب قلبي. الجملة هنا my grandfather not on this farm. جدي not في هذه المزرعة. now he does that no more. ما بقاش يعمل كده. جدي كان معتاد على فعل الشيء ده في الماضي، فطبعا معناها انه كان معتاد على الشيء في الماضي عادة قديمة وانتهت. يبقى القاعدة بتقول لي هنا ان بجيب الفاعل بتاعي، وبعد الفعل بجيب هنا used to، وبعدها بجيب الفعل فين؟ الفعل في المصدر. ادي كده الاجزاء بتاعت القاعدة بتاعتي. يبقى الاختيار الصح هنا هتبقى used to work letter ايه؟ letter D. خلاص. نبص على الجملة اللي بعدها. سؤال الكومبليت والاخير عندي في الامتحان قبل الباراجراف. زي used to ايه يا مستر احمد؟ اقول لك يا حبيب قلب اخوك، اتفقنا من غير ما تتعب ولا تفكر كتير. they're used to go المصدر. I used to يا مستر، ما هي انت لسه قايل المصدر، يبقى بي. نبص على السؤال الثالث يا ابطال. did علي used. خلي بالكم هنا في تركايه كده، الدي هنا مكتوبه بالخطا من الكتاب. هي مفترض did علي والفعل في المصدر. هل علي معتاد ان، خلي بالك كده، بس هي جايه في الباسف بقى بيقول لك ان يتم تشجيعه باي بواسطه عائلته. لما نيجي نجيب هنا ونقول لك يعني بيتشجع، اي فعل بيجي بعد منه زي كلمه used to بيجي بعدها الفعل في المصدر في المبني المعلوم. لو حولتها المبني المجهول يبقى used to، وجيب بعدها بي والتصريف الكام؟ التالت. يبقى هو مش عايز هنا هاز، هو عايز هنا كلمه ايه؟ كلمه بي. تمام. طيب نبص على الجمله اللي بعدها الباراجراف، وازاي ان انا اكتب ده يا جماعه. اكتب الباراجراف اولا يا حبايب قلبي واقول لك why would او why people would like to attend the Olympic Games. ليه الناس عايزه تحضر الاولمبيك جيمز. مبدئيا احنا اتفقنا انك لازم يبقى عندك، طبعا انا مش هحفظك باراجراف، يعني انا هعرفك جمله تعريفيه او جمله افتتاحيه. بتبدا جمله يا جماعه افتتاحيه للموضوع. بعد الجمله الافتتاحيه بتبدا تعمل تعريف الموضوع بتاعك، يعني الموضوع ده بتكلم عن ايه. وبعد كده بتبدا تكتب البادي الموضوع. تمام. وبعد الموضوع بتبدا تعمل ايه يا جماعه؟ الخاتمه بتاعتك اللي هي يا جماعه الخاتمه بتاعتك. طب صلوا بينا على النبي. الجمله بتاعتي هنا لو جاي لك واي دو او واي بيبول وود لايك تو اتند، ليه الناس عايزه تحضر الاولمبيك جيمز. اولا انت كده عرفت الاربع خطوات بتوعنا. انا هديك علامات بسيطه، وكده كده انا هكتب لك هجمع لك الباراجرافز دي في الاخر واجيبها لك في ايه؟ في اخر الفيديو على بعضها. لما تيجي تبدا الباراجراف بتاعك انت بتبدا من هنا، ما تبداش من اول السطر، لازم تسيب اندنت مسافه بادئه. تمام. طيب يعني انت ممكن تبدا هنا بجمله افتتاحيه اللي هو زي ايه يا مستر احمد؟ بص كده. attending اللي هو حضور دي اولمبيك جيمز، حضور الالعاب الاولمبيه. ماله يا عم؟ حضور الالعاب الاولمبيه يعتبر، تبدا بقى السطر الثاني من هنا. is a great، يعتبر ايه عظيم؟ great dream، حلم عظيم for many people، للكثير من الايه؟
لكثير من الناس. ادي كده انا عملت ايه يا مستر؟ عملت الجمله الافتتاحيه. تمام. طيب نبدا بعد كده تعريف الموضوع. نعرف الموضوع يعني ايه هي الالعاب الاولمبيه. اقوم جاي لك هنا ايه؟ it is the، ركز معايا كده، it's the biggest sports event، اكبر حدث رياضي. اكبر حدث ايه؟ رياضي in the world، في العالم. تمام. طيب بعد كده تبدا تقول بقى هنا ايه الموضوع نفسه بقى، تبدا تتكلم ليه الناس عايزه تروح. تقول الناس عايزه تروح مثلا wants to watch their، اهو الاسباب هنا مثلا عايزين هنا ايه؟ ان هم يشاهدوا their favorite، عايزين يشاهدوا الايه؟ their favorite ايه؟ sports live in the stadium، عايزين يشاهدوا الايه؟ الالعاب بتاعتهم لايف في قلب الاستاد، وهكذا. صح ولا غلط؟ طيب تكمل بقى المقال بتاعك وتبدا تذكر الاسباب، الناس بتبقى مبسوطه ازاي، بيعملوا ايه، الدوله بتبقى مستفيده بالكرنسي، بالهارد كرنسي، بالعمله الصعبه وخلافه. الحاجات دي هجيبها لك. اهم حاجه انا عايزك تحفظ، انا عايزك تبقى فاهم انا بكتب المقال ازاي، وتمشي على الخطوات اللي قلتها لك عليها دي. وفي الاخر خالص تبدا تقول people love to attend the Olympic Games because it's an inspiring and happy global celebration. تذكر في الخاتمه رايك في الموضوع بتاعك. تمام. ده بالنسبه لاول امتحان عندي يا ابطال، الامتحان السابع من كتاب الايه؟ تقييمات الوزاره. يلا بينا نخش على التقييمات، على الفيديو، على الوحده الثامنه، ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. نبدا يا ابطال كده، نقول بسم الله، نخش على الوحده الثامنه ونشوف ايه المطلوب وايه اللي جاي عندي، ويلا بينا نفرم كل جزئيه موجوده فيها زي ما عملنا في الوحده السابعه. بسم الله الرحمن الرحيم. مريم وزينب are talking about their book club. مريم وزينب بيتكلموا مع بعض عن البوك كلاب بتاعهم، نادي كتاب. فزينب بتقول لها we need، احنا محتاجين a new leader for our book club، محتاجين قائد جديد للنادي بتاعنا. فالبت مريم يعني وافقت على الاقتراح بتاعها وقالت لها I agree، انا متفقه معاكي. تمام. ف وقالت لها حاجه، هتلاقي it's important for a leader to be imaginative، ان من المهم ان هو يكون imaginative patient and sensible، يعني مفترض ان هو يكون انسان ابداعي صبور وحساس. Who do you think should be the leader of our book club؟ مين تعتقد ان هو ممكن يبقى قائد للنادي؟ قالت لها we could ask Sarah to be the leader، نطلب من سارة ان هي تبقى الليدر. قالت لها حاجة، مروة would make a better leader than سارة. بدأوا يقترحوا لا ده دي تبقى افضل، دي تبقى افضل. قالت لها ولكن سارة is imaginative، تكون مبدعة. she always chooses good books، دايما بتختار كتب جيدة. قالت لها she's imaginative but، ولكنها تكون، يبقى في عيب هيتقال. قالت لها فعلا you are right but سارة is not the right person، انت عندك حق، سارة مش الإنسانة الحقيقية أو الصحيحة. وسألتها سؤال، قالت لها not هالة is patient sensible and imaginative. يبقى هنا هو قاعد يلعب بالإيه؟ بالكلام بتاعنا يا شباب، قاعد يلعب بالشخصيات، وكل شخصية لها إيه؟ لها شكل مختلف. تعال نبص كده مع بعض كده ونشوف إيه الوضع معانا وهنعملها إزاي. تمام؟ بصوا يا أبطال، أول جزئية عندي هنا يا حبايبي في question number 1. طبعا زينب بتقول لها we need a new leader للكتاب، لمعرض الكتاب ونادي الكتاب. قالت لها انا متفقه معاكي. فممكن يبقى في حاجتين، هو لو كان عندي كسؤال كنا هنقول لها مين تعتقد يكون مين. تمام. بس هي ممكن تجيب هنا كجمله بقى، لان هو طبعا اخرها جمله، ممكن تقول لها هنا ايه؟ we should look for، يجب ان احنا نبحث for one، على واحد يمسك النادي. او ممكن تقول لها بدل ده كله وتسكت that is right، انت عندك ايه؟ انت عندك حق. بعد كده بدأت المشاورات وتقول لها لازم يبقى صفته كذا وكذا وكذا. ايه رأيك؟ مين تعتقد؟ قالت لها مين اللي تعتقد ان هو ممكن يبقى ايه؟ يبقى القائد بتاعنا. فطبعا قامت جايه لها هنا السؤال، قالت لها هنا ايه؟ we could ask سارة، احنا نقدر نطلب من سارة ان هي تبقى الليدر. قالت لها حاجة، مروة would make a better leader than سارة. معنى كده ان هي في رقم 2، طالما زينب بتقترح مروة يبقى هي معترضة على سارة. يبقى تقول لها هنا ايه؟ I disagree، او ممكن نقول هنا I don't think so. I don't think so، انا لا اعتقد ذلك. او I disagree، انا بكتب لك كذا اجابة اهو، اختار اللي تحبها. I disagree، انا مش متفقة معاك. قالت لها ممكن مروة تكون أفضل منها. قالت لها ولكن سارة خيالية بتعمل كذا. قالت لها أنت عندك حق، هي she's imaginative، يعني هي فعلا إيه؟ خيالية.
ولكن خلي بالك جابت لها عيب، فالعيب هنجيبه من تحت من الاختيارات اللي تحت، لان في الاخر هنا لقيت لها هاله هي المناسبه هي كذا وكذا وكذا. طب هي البت هنا ساره قالت لها هي خياليه وايماجينيت، تمام، ولكن بعد كده ها هي ما هيش ايه، ركز معايا، انا عايز صفتين اتنين كمان مش موجودين، يبقى نقول بط، تقوم جاي لنا ايه، she is not، اختار بقى منهم، ممكن تقول هنا she is not patient، هي ما هيش صبورة، أو she is not sensible، هي ما هيش إيه، حكيمة أو متعقلة للأمور بشكل كويس. نبص على الجملة اللي بعدها، قالت لها أنت عندك حق، سارة ما هيش الإنسان المناسب، وقام جاي مقترح عليها اقتراح، قالت لها طب إيه رأيك في فلان، تمام، إيه رأيك نعمل كذا، يبقى هي في نمبر 4 هنا كسؤال في الاقتراحات هنقول لها هنا إيه، قالت لها نقط، هالة is patient sensible وهكذا، يبقى هتقول لها هنا إيه، ها what about مين، ها هنقترح على اقتراح، إيه رأيك في مين، في هالة، صح ولا غلط، يبقى نقول لها هنا إيه، يو ار رايت ساره، يبقى انت اخترت هنا هاله في الاخر اهو، رسينا على مين، على هال، ها يبقى نقول لها هنا about وات about مين، هال، قالت لها طبعا ها I agree، انا متفقه معاك I agree with you، انا متفقه ايه معاكي، هاله is كذا كذا and كذا، سهله ولا صعبه، تمام. يلا بينا نبص على الجزء اللي بعدها ونشوف الجزء الخاص بسؤال الكومبليت. اول حاجه هنا الكومبليت بتاعي، السؤال بتاعنا بيقول كارنيفال، طبعا يا شباب احنا اتفقنا قبل كده مع بعض ان الصح من عندنا ان احنا لازم يا ابطال نترجم الايه، نترجم الاختيارات اللي موجوده عندي، صح ولا غلط، طيب اول حاجه خدنا قبل كده كلمه كارنيفال اللي هو الكرنفال، المهرجانات، تراديشنز يعني عادات، كونكتد يعني متصل، فاميليز الاسر والعائلات، فيستيفال يعني مهرجان. every country has its own نوع، بيقول لك ان كل دوله عندها its own نوع، لها ايه خاص بيها يا ابطال، طبعا لها عادات وتقاليد خاصه بيها، تمام، that shows its culture بتوضح الثقافه بتاعتها والتاريخ. ماشي يا مصر، في مصر for example على سبيل المثال not come together، مين بيجوا مع بعض عشان يحتفلوا ب different events كل سنه، مين اللي بيجمع مع بعض، اكيد العائلات. طيب one popular not one popular ايه بيقام في الربيع لما الناس بتستمتع بالطعام والموسيقى والرقص، يبقى popular ايه اكيد في مهرجانات بتتقام. another exciting not take place، في كمان حاجة بتتعمل كده in the streets في الشوارع with colorful colors بألوان مختلفة and songs وإيه وأغاني، تمام، يبقى هنا these celebrations make people يجعلهم يشعروا إن هم متصلين ببعضهم ويشعروا بالفخر بثقافتهم. أول سؤال هنا every country has its own، يبقى هنا has its own إيه traditions عادات وتقاليد، تمام. فور اكزامبل على سبيل المثال مين اللي بيجوا مع بعض، طبعا اللي هم مين يا جماعه، الفاميليز العائلات بيتجمعوا سويا. بعد كده بيقول لك وان بوبولار ايه بيتعمل كل سنه، فيستيفال يعني ايه، يعني مهرجان، تمام. بعد كده بيقول لك انذر اكزايتنج، طبعا اخدنا فيستيفال وفاميليز وتراديشنز، يبقى إيه اللي بيتعمل كمان يا جماعه، الكارنفال بيحدث تيك بليس، وفي الاخر الناس بيشعروا بالايه، بالكونكتد، بان هم متصلين ببعضهم الايه، البعض. بعد كده نبدا يا ابطال نخش على الجزء الخاص بسؤال الايه، الريدنج كومبرينشن، قطعه الايه، قطعه الفهم، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول جزء عندي هنا يا ابطال طبعا اتفقنا بنقرا الاسئله، وبعد كده تبدا تقرا القطع عشان ما اطولش عليكم الفيديو ما يبقاش طويل، انا عملت كده في اول فيديو وتعلمناها. نبص مع بعضنا كده، بيقول لك camping was once a poor way of spending a holiday، camping يعني كان من زمان كده، كان عباره عن التخيل ده وسيله رخيصه ان احنا نقدر نقضي فيها الاجازه بتاعتنا، اوكي، فور بوي سكوتس، تمام، للناس الكشافه، or those students او هؤلاء الطلاب who haven't enough money اللي ما عندهمش فلوس كافيه. but nowadays هذه الايام it has so much to offer، بقى في حاجات كتير جدا وبقى معاهم فلوس كتير جدا. you can enjoy absolute freedom، تقدر تستمتع بحريه مطلقه for a small sum بمبلغ مالي صغير، جميل. you can enjoy comfort which few hotels could provide، تقدر تستمتع بالراحة اللي بيعرضها الفنادق. modern camping sites، معظم الفنادق أو معظم المواقع اللي الكامبينج المعسكرات are well equipped يعني معدة جيدا with hot and cold running water بمية
دافيه وسخنه والكلام ده كله، بارده والميه السخنه والبارده. and even shops، وحتى بقى فيها بعض المتاجر والمحلات التسوق والكلام ده كله. ماشي. low cost holidays make camping attractive، يعني بسبب الايه، الحاجات دي بقت رخيصه، اصبح ان التسوق والكامبينج المعسكرات ديت يا جماعه جذابه. but above all، فوق كل ده you enjoy mobility، ولكن انت بتستمتع بالmobility. تمام. يعني ايه mobility؟ يعني التنقل، بتستمتع انك بتتنقل من مكان لاخر. if you don't like a place or if it's too crowded، لو مكان زحمه او مكان انت مش حابه you can simply get up and go، تقدر تقوم وتمشي. on the contrary، على النقيض you can stay as you like، انت تقدر تقعد مطرح ما انت عاوز. camping provides you with a really change for everyday living، يعني بيقول لك ان هو ببساطة كده بيشجعك وبيديك تغير حقيقي في الحياة اليومية بتاعتك. يعني انت تقدر مثلا getting up early، get up early، go to bed earlier، تصحى بدري، تروح تنام بدري، develop heart appetite، تقدر تبقى في عندك اكل كتير وفتح الشهيه. تمام. من الاكل والاطعمه المختلفه اللي هتدوقها. exciting to arrive at a campsite، يعني من المثير انك تصل الى موقع الخيمه ده. put up، تفتح الخيمه بتاعتك وتحطها. start getting a meal ready، تبدا تجهز الوجبه. you are active all the time، انت نشيط طول الوقت. and you are always close to nature، دايما قريب للطبيعه. علاوه على ذلك you have the opportunity to meet people، عندك الفرصه تقابل ناس كتير. and share your pleasures، وتقدر تشارك المتعة بتاعتك معاهم. people are friendly ودودة when they are relaxed، when they، لما هم بيكونوا مرتاحين. جاب لك هنا underline تحت اهو. and have real enjoyment، ويبقى عندهم متعة حقيقية. يلا بينا نبص على الأسئلة اللي عندي كده ونعرف الإجابة بتاعتها تمشي ازاي. السؤال الأولاني هنا بيقول ليه camping attractive to some people؟ why is camping، ليه التخيم attractive يعني جذاب لمعظم الايه، لمعظم الناس. طبعا الإجابة بتاعتنا يا جماعة سهلة وبسيطة، هو جاب لك كذا شكل وكذا سبب. أولهم هنا طبعا هو بيعرض لينا absolute freedom، يبقى ممكن تقول هنا because it offers، because أو as it offers، بيعرض absolute freedom، بيعرض لنا يا جماعة حرية وإيه، حرية مطلقة. تمام. إيه كمان ممكن يقول لك هنا بيعرض لنا التنقل اللي إحنا قلنا على الموبيليتي، صح كده. إيه كمان؟ ها، low cost، تكلفة أقل. and low cost and a chance، وفرصة إنك تبقى إيه، close to nature، قريب من الطبيعة. نبص على السؤال اللي بعده. what does camping provide you with؟ الكامبينج بيمدك بايه؟ بيمدك ب really change for everyday life. real اهو، real change، تغير حقيقي for everyday life، للحياة الايه، اليومية. صح. ممكن بيمدك بايه كمان؟ راحة، ها، comfort and the opportunity، فرصة انك تقابل ناس ايه، ناس جديدة. تقدر تكتب الكلام ده كله، كلام كله سهل. السؤال الثالث بيقول لك كلمة زي تشير إلى إيه؟ طبعا تشير إلى مين يا جماعة اللي إحنا قلنا عليهم؟ تشير إلى البيبول، وإحنا طلعنا الإجابة السؤال ده وإحنا شغالين. بعد كده قال لك هنا camping is a poor way of spending a holiday، ولا has little to offer is the ideal way of spending holiday gives no comfort، ما بيديش أي راحة. طبعا هو is كان زمان في الماضي لكنه مش دلوقتي. الإجابة الصح هي لتر إيه يا جماعة؟ لتر إيه؟ لتر سي، طريقة نموذجية انك او مثالية انك تقدر تقضي الاجازة بتاعتك. السؤال اللي بعده you enjoy mobility because you put up your tent، انت بتعمل الخيمة بتاعتك. you are always، تمام، you are always active، يعني انت تكون نشيط. ولا you are always close to nature if you don't like the place you can get up and go. طبعا هو موبيليتي التنقل معناه انك لو المكان ما انتش حابه زي ما شرح لك، انت تقدر ايه، تقدر تتحرك وتمشي من المكان ده. نبص على السؤال اللي بعده يا شباب، سؤال الاختيارات. أول جملة عندي هنا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. The Rio is one of the most famous events in the world. طبعا هنا الريو ده اسمه ايه يا جماعة؟ من ضمن الايه، كارنيفال ريو دي جانيرو. تمام، ده حاجة مشهورة ومعروفة. نمبر 2 good night helps people، بيساعد الناس يفهموا and respect each other. يبقى good food، friendship، job الوظيفة، ولا التست الامتحان. طبعا good friendship الصداقة يا جماعة الحقيقية، الصداقة الايه، الحقيقية. نمبر 3 بتقول
our school تريد إن هي نقط الطلاب من all grades لحدث مهم، إن هي فتجمع يعني get together أو gather. كلين ينظف، قريب يخفي، إجابة غلط. Number 4 culture helps people feel يعني الثقافة بتساعد الناس يشعروا بنقط through shared beliefs and customs. يبقى cultures الثقافة بتساعد الناس إن هم يشعروا بإيه؟ feel separated feel connected، طبعا يشعروا إن هم feel connected يعني متصلين ومترابطين مع بعضهم البعض. لسه قايلينها فوق في القطعة. Every country بيقول لك إن كل دولة has its own unique space that shows its history and values. طبعا هي has its own unique not تمام رول ولا جيم ولا كلتشر ولا سبورت. طبعا ليها ايه يا شباب؟ ليها الايه؟ الكالتشر، الثقافه الخاصه بتاعتها. Number 6 the man not brother lives in that house is a famous actor. الراجل اللي اخوه، خلي بالك ان ده هنا ضمير خاص بالايه؟ بالملكيه. يبقى اللي جاي بعد نقط ملك اللي قبل نقط، يبقى الاجابه الصح هتبقى الا اخوه. ديت طبعا اسمها ايه؟ whose brother. السؤال السابع بتاعي بيتكلم على Cairo is the largest city in Egypt not we live. القاهرة is the largest city in Egypt هي المدينة الكبيرة في مصر not نحن نعيش. يبقى حيث نحن نعيش. حيث يعني ايه؟ يعني where، وطبعا هنا ده مكان يبقى نجيب معاها ايه؟ where. بيبقى في اكشن بيحصل في الجملة، لو مفيش اكشن هنجيب which لانها تعتبر كصفة. زوجته نقط he respects is a very social lady. زوجته نقط هو بيحترمها، يبقى اللي هو بيحترمها. يبقى هي هنا جايه في محل ايه يا جماعه؟ عاقل. تمام. وفاعل ولا مفعول؟ مفعول. يبقى نجيب هنا في الحاله دي ايه؟ هو، وهو بتيجي مع العاقل فاعل او مفعول. نبص على الجمله اللي بعدها، الاختيارات او الكومبليت. سمير تشوز اي هيلبد از نوري يكون مشاغب. يبقى سمير اللي انا اخترته، يبقى سمير ده عاقل يا جماعه. يبقى في الحاله دي المفترض تجيب معايا هنا كلمه ايه؟ ركز معايا. سمير اللي انا اخترته از نوتي. يبقى الاجابه الصح المفترض تبقى انا اخترته، يبقى هتبقى هنا هو اي هيلبد اللي انا ساعدته او اللي انا اخترته. تمام. الجمله اللي بعدها The car whose I bought is cheap. طبعا بتكلم على العربية غير عاقل، يبقى بجيب معاها كلمة ايه؟ بجيب معاها كلمة which، وممكن اشيلها واحط بدلها كلمة ايه؟ كلمة that. Friday is the day. يوم الجمعة هو اليوم نقط I was born، هنا في اكشن حصل، يبقى انا بجيب هنا كلمة ايه؟ بجيب هنا كلمة ايه؟ كلمة when. تمام؟ نبص على الجزء اللي بعد كده اللي هو your favorite hobby، الهواية المفضلة بتاعتك. طبعا يا ابطال اتكلمنا على السؤال اللي زي كده لما نيجي نتكلم عنه. تمام. الهواية المفضلة، اتكلمت انك لازم تتكلم جملة افتتاحية. طبعا جملة افتتاحية يعني ايه يا مستر احمد؟ لازم تبدأ تعرف الناس ان كل واحد everyone should have a hobby. يجب ان يكون له ايه؟ له هواية. صح. وتبدأ بعد كده تبدأ تعرف الموضوع، تعريف العنصر زي ما انا قلت لك. يعني ايه تعريف العنصر؟ يعني ايه الهوبيز؟ هتقول لنا ايه؟ الهوبيز الهوايات or the thing الشيء that inspire بيلهم people الناس to do many things يفعلوا كثير من الأشياء. تمام. زي مثلا الفولنتيرنج، وتبدأ تكتب بعض الهوايات، وبعد كده تبدأ تكتب عن هوايتك، وبعد كده تبدأ تكتب عن النهاية بتاعتك الكونكلوجن. زي ما اتفقت هنجيب لك الحاجات دي كلها مع بعضها في فيديو في آخر الفيديو بإذن الله. كده احنا خلصنا الفيديو السابع والثامن، نبدأ نخش على الفيديو التاسع. نسمي الله يا شباب ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. الامتحان الخاص بيونت 9 والتقييمات اللي جت في كتاب الوزاره. طبعا زي ما اتفقنا اول سؤال عندي سؤال الديالوج a teacher of English and a student who has been late for school. يعني مدرس انجليزي وطالب بقى متاخر او جاي متاخر على المدرسه. الطالب بيقول له بليز سير من فضلك سيدي كان اي كام ان. طبعا بيطلب هنا بلايت ريكوست طلب مؤدب، ممكن اخش. قال له يا يو كان نعم but why ولكن لماذا، وسأله سؤال. قال له there was an accident in the road يعني كان في حادثه على الطريق. قال له an accident وعمل علامه exclamation mark علامه تعجب. قال له really. قال له yes sir حقا يا سيدي our bus had an accident الاتوبيس بتاعنا عمل حادثه. سأله سؤال قال له badly damaged يعني اتدمر بشكل ايه يا جماعه؟ اتدمر بشكل سيء. تمام. او تضرر بشده. سأله سؤال قال له no but only 3 were injured لا ولكن 3 بس اللي ايه تم اصابتهم. قال له where did they go اين ذهبوا؟ رد عليه. سأله سؤال قال له no I am all right sir أنا بخير سيدي.
طبعا هنا الدايلوج واضح وظاهر قدامنا ان المدرس الطالب بيسال المدرس ان هو يطلب منه يخش. المدرس ساله كذا سؤال، فيلا بينا نقول بسم الله مع بعض عشان ما نطولش عليه. قال له ايوه تقدر تخش، ولكن لماذا؟ طبعا السؤال هنا يبقى لماذا ايه؟ لماذا انت تكون متاخر؟ فطبعا يكون يعني فيرب تو بي، وطبعا قايلين هنا بعد اداه الاستفهام اللي هي واي لازم ام واز وار، يبقى هنا دلوقتي او فعل مساعد يبقى واي ار، والفعل انت يبقى واي ار يو ليت، يعني لماذا انت ايه؟ متاخر. ممكن اسال سؤال تاني في المضارع التام، يعني ممكن اقول له واي هاف يو كام ليت، يعني كده يا جماعه واي هاف يو كام ليت، لما اتيت ايه؟ متاخرا. قال له كان في حادثة على الطريق، قال له حادثة بالفعل، قال له أيوه يا سيدي. اور باص هاد ان اكسيدنت، الأتوبيس بتاعنا عمل حادثة. تمام. فرد عليه قال له هنا إيه؟ ها؟ قال له نقط badly damaged. badly يا جماعة badly damaged يعني اتدمر بشكل مش كويس. يبقى هو هنا المفترض هيسأله، هيقول له إيه؟ بيسأله على إيه؟ على الأتوبيس، إيه اللي حصل الأتوبيس. فطبعا السؤال السهل بالنسبة لكم هتقولوا ماذا حدث؟ يعني وات إيه يا جماعة؟ أهو what happened. جميل كده. what happened اللي حصل ليه؟ يعني to the ايه؟ to the bus. ده سؤال. سؤال تاني ممكن تقول له كيف كان حال الاتوبيس؟ بس عن الكيفيه بكلمه ايه؟ how was the bus. كيف كان الايه؟ الاتوبيس. انا بديك كذا اختيار وكذا سؤال تقدر تختار زي ما انت حابب. قال له اتدمر بشكل سيء، ساله سؤال تاني قال لي no. طالما قال له no يبقى السؤال هنا يبقى يا حبايبي بهل. but only three were injured، ولكن ثلاثه بس اللي تم ايه؟ اصابتهم. يبقى هنا في الحاله دي طالما قال لي no ثلاثة اللي تم إصابتهم، يبقى أنا هقول له هل في أي حد تم إصابته؟ يعني there are أو there is أو there was أو there were، يعني هل يوجد؟ طبعا بتكلم في الماضي يبقى هنا هنجيب there was أو there were. بتكلم في الجمع يبقى هجيب were، وهسأل بكلمة إيه يا أبطال؟ were there. السؤال هنا بجيب فيه كلمة any، هل في أي إصابات؟ any injuries، هل في أي إصابات؟ أو ممكن سؤال تاني يا حبايب قلب المستر زي كلمة إيه مثلا؟ was anyone، يعني هل أي حد hurt، هل أي حد أصاب؟ قال لك لأ ثلاثة بس اللي تم إصابتهم. where did they go؟ إلى أين إلى أين ذهبوا؟ طبعا هم اللي بيصاب بيروح لفين يا جماعة؟ هيودوه المستشفى. يبقى تقول لي هنا ازاي went to hospital، يعني هم ذهبوا الى المستشفى. تمام. المدرس قال له حاجه، قال no I am all right sir، انا بخير سيدي. يبقى هو المدرس راجل محترم بيسال على تلميذه، يعني اقول له هل انت، يعني اقول له هنا are you okay. تمام. او ممكن نقول له هنا are you injured، هل انت اصبت. طبعا هنا مديك كذا كذا اختيار زي ما اتفقنا، اختار زي ما انت عاوز وافهم زي ما انت حابب. نبص على question number 2 complete the text with words from the box. جاب لك هنا كلمة jungle، طبعا jungle هنا بمعنى غابة كثيفة. تمام. اتفقنا هنترجم كل جزئية لحضرتك، مش هخليك تخرج محتاج حاجة. ريجرز خدناها بمعنى الكنوز جمع. كارج يعني ايه يا جماعة؟ يعني شجاعة. explorers يعني مستكشفون. تمام. مستكشفون. الأخيرة خالص بقى تبقى shelter يعني مأوى أو ملجأ لحد. طيب يلا نبص مع بعض. اتفقت مع حضراتكم لازم نقرا القطعه على بعضها. The space entered the deep knot in search for the hidden knot. They built a small knot to protect themselves from the heavy rain and wild animals. It was great knot to continue their journey but they never give up. يبقى the knot entered the deep، مين اللي دخل the deep knot؟ يبقى مين؟ المستكشفون دخلوا. مين اللي هيخش؟ عايز اسم، يبقى explorers. طبعا دي هتبقى explorers. انتر دخلوا ده ديب نوت، دخلوا عميقة يا جماعة، يبقى أكيد دخلوا الغابة العميقة. يبقى يبقى جانجل. تمام. بحثا عن هيدن مخفي. هو ايه اللي ممكن يبقى مخفي يا مستر أحمد؟ ايه اللي ممكن يبقى مخفي هنا؟ الكنوز. الله ينور عليكم. يبقى هيدن تريجرز، الكنوز المخفية. but small they built a small، هم بنوا small يا شباب؟ هيبنوا ليهم؟ طبعا احنا خدنا هنا لو ركزت معايا بالراحة، احنا خدنا هنا jungles، خدنا treasures، خدنا explorers. هم هنا لو هيبنوا يا مستر احمد؟ طبعا مأوى ليهم زي خيمة او الكلام ده، يبقى هيبنوا shelter. والاخيرة خالص it was great، كان عظيم جدا منهم. it was great courage، كانت شجاعة كبيرة جدا منهم ان هم يكملوا الرحلة بتاعتهم. طيب
نبص يا حبايب قلب المستر على الجزء الخاص بعد كده بالايه بالريدنج كومبريهنشن، وزي ما اتفقت معاكم قبل كده لازم تقرا الاسئله الاول. وطبعا عشان وقت الفيديو ما أنا مش حابب الفيديو يبقى طويل عليكم، يلا بينا نفهم هو جايب لي هنا ايه. كايرو in the fascinating river Nile. القاهرة on يعني التي تقع على نهر النيل الرائع أو الساحر is an amazing city مدينة جميلة فيها great wonders يعني فيها عجائب عظيمة. The Arabs founded the city in 641. العرب أسسوا المدينة سنة 641 and it has been the center of Egypt كانت مركز تمام لمصر for centuries لقرون كثيرة. Now it is the largest city in Africa. دلوقتي تعتبر أكبر مدينة في أفريقيا تمام. A busy city مدينة صاخبة full of people مليئة بالناس with an exciting mixture of ancient and modern يعني فيها خليط او مزيج ميكستشر هنا يعني ايه يا جماعه؟ يعني مزيج تمام من الايه القديم والحديث. In the city there are many big mosques يعني بيقول لك في المدينه هنا يوجد كثير من المساجد and churches يعني والكنائس. You can visit the Egyptian Museum تقدر تزور المتحف المصري لكي ترى wonderful treasures الايه الكنوز الرائعه of توت عنخ امون. outside كايرو خارج القاهرة there are the Sphinx and the pyramids يعني يوجد الايه الأهرامات وأبو الهول one of the seven wonders واحد من عجائب الدنيا السبع تمام. tourists like to have special Egyptian food like kebab. السياح بيحبوا يتناولوا بعض الأطعمة المصرية الخاصة زي الكباب. they usually finish of their meals عادة ما بينهوا بيها الوجبات بتاعتهم بقى بإيه بقى some delicious sweet coffee ببعض القهوة الجميلة أو اللذيذة. بعد كده جه بيقول لك هنا in Peru there is the city of في يوجد هناك مدينة اسمها كوزكو التي which is over التي تكون over 3000 meters تكون في ارتفاعها أكثر من 3000 متر high in the Andes أعلى Andes mountains فوق جبال إيه الأندز. It was the capital of the strong Inca Empire. It was the capital كانت عاصمة capital يعني عاصمة إمبراطورية الإنكا القوية تمام. طيب in historic يعني تاريخي كوزكو in history كوزكو في كوزكو التاريخية you can still feel the atmosphere of the ancient Inca civilization تقدر لغاية الآن تقدر ايه تستمتع بحضارة ايه إنكا العريقة أو القديمة. السؤال الأولاني طبعا هنا بيقول لك هنا كايرو is on river Nile but يعني بيقول لك هو قال لك إن القاهرة تكون على نهر النيل ولكن كوزكو نقط الجبال طبعا اقول لك ان هي فين فوق او اعلى اعلى يعني ايه يعني اوفر تمام. السؤال اللي بعده you can find in Cairo تستطيع ان تجد في القاهره ancient old things only. طب يلا بينا واحده واحده كده مع بعض نشوف الاجابه الصح ايه. هو قال لك تقدر تلاقي ancient and old ما هي ancient هي الاولد. طيب قال لك تلاقي ancient things only الحاجات القديمه فقط تمام. طيب يا ترى هو جاب لك هنا old and new things ولا old things only؟ طبعا الاجابه الصح هتبقى لتر يا جماعه لتر سي هي الاجابه الايه هي الاجابه الصح تمام. طيب نكمل ونبص على الايه على السؤال اللي بعده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. when was Cairo built يعني متى بنيت ايه يا جماعه متى بنيت القاهره. طبعا لو انت بصيت على الجمله بتاعتك هنا يا شباب فوق جه قال لك هنا متى بنيت القاهره ركز معايا كده وقول بسم الله الرحمن الرحيم. قال لك هنا it has اهو Arab founded the city in 600 سنه كام 641 سنة كام يا جماعة؟ 1641 جميل؟ طيب يبقى الناس هنا وجدوها العرب وجدوها كده and it has been the center of Egypt for centuries. يبقى هنا الإجابة الصح بتاعتها إيه؟ بالراحة كده واحدة واحدة لما تيجي تترجم الجملة هتقوم قايل هنا حاجة صغيرة. أول حاجة هنا it was أهي غير عاقل it was built يعني بنيت جميل سنة كام؟ 641 mention three things you can see in Cairo اذكر لي ثلاث حاجات تقدر ايه تقدر تشوفهم في القاهرة. اول حاجة هو ذكر كذا حاجة يا جماعة مع بعض كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة قال لك انك ممكن تلاقي هنا اكتب ورايا كده ها big mosques مساجد ايه كمان and ها churches الكنائس. طيب ايه كمان اعمل حاجة قال لك ذكر لك فوق في القطعة the Egyptian ها ميوزيوم المتحف الايه المتحف المصري. ذكر لك ايه كمان ذكر لك ده سفنكس ابو الهول جميل كده. ذكر لك ذا بيراميدز الاهرامات. اختار يا سيدي الناس بقى حبيبه قلبي انت هو اللي انت عايزه.
السؤال الخامس والأخير في القطعة what do tourists usually end their meal with in Cairo يعني السياح بينهوا الوجبات بتاعتهم بإيه؟ طبعا احنا قلنا إن هما بينهوا الوجبات بتاعتهم ركز معايا with some delicious sweet coffee تمام كده؟ تمام. نبص على السؤال اللي بعده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. أول سؤال عندي يا أبطال many explorers entered the dense jungle معظم المستكشفين دخلوا الدنس يعني كثيف يا جماعة jungle يعني غابة أو أدغال كثيفة in search for يعني بحثا عن the hidden knot يبحثوا عن hidden إيه طبعا لسه لينها فوق إيه اللي بيبقى hidden يا جماعة ها سهلة الغابات إيه اللي جواها مدفون treasure الكنوز خلي بالك كده معايا وركز معايا الله يبارك لك السؤال الثاني the old sailor البحارة القديم told his story on a popular note قال القصة بتاعته في ايه مشهور that people could listen to online اللي الناس يقدروا يسمعوها نقط اونلاين على النت يبقى on a popular ايه نيوز بيبر ولا بودكاست ولا موفي ولا بينتينج طبعا هو لما يجي هنا واحد من الايه من السيلرز told the story الناس هيقدروا يسمعوا خلي بالك ان عندك هنا مفتاح الحل عندك في كلمة ايه listen to online يبقى ايه اللي ممكن هيشتغل هنا اونلاين يا جماعة الوسيلة الوحيدة في الاختيارات اللي احنا يعني او اللي احنا ممكن نقول انها تسمح لنا ان احنا نشتغل على الانترنت هي الايه هي البودكاست نمبر 3 الجمله بتاعت هنا بتقول لك ان ذا ديب ركز معايا كده نطلع بالشاشه بتاعتنا لفوق شويه ان ذا ديب نوت وايلد انيمالز موف سايلنتلي يعني الحيوانات دي بتتحرك يا جماعه سايلنتلي تمام among the tall trees ركز على كلمه among the tall trees دي كده ما بين الاشجار الايه الطويله يبقى هنا في الديب مدينه هي المدينه فيها اشجار طويله وفيها حيوانات ولا الصحراء هي ما فيهاش اشجار ولا الجونجل ولا الماونتين طبعا لو انت فاهم ومركز معايا هي الاجابه الصح من غير ما نفكر كتير هي الايه الجونجل تمام طيب ليه بقى يا سيدي الناس لان زي ما اتفقنا هي دي اللي تعتبر في الاختيارات كلها البيئه الوحيده اللي مليانه باشجار طويله وبيعيش فيها حيوانات بريه بكثافه زي الايه زي اللي موجوده عندك في الجمله الاساسيه فوق نبص يا شباب على question نمبر 4 during storms يعني اثناء العواصف people must find shelter to not themselves from danger الناس لازم يجدوا مأوى علشان نقض نفسهم من الخطر طبعا علشان ايه يا جماعه يدعو ولا بروتكت يعني يحمي طبعا دي الاجابه الصح فولو يعني يتبع اتاك بمعنى يهاجم طبعا في حاجه عندي اسمها حرف جر فروم ده من ضمن مفاتيح الحل تمام هو فعلا بعد النقط يا رب بيغششك بيديك ان في كلمه فروم اهي فدي معناها ايه يحمي ايه يحمي من خليك ناصح وافهم الجمله صح نمبر 5 المستكشفون needed food محتاجين الطعام والادوات for their not in the wild for their not في الغابات خلي بالك معانا ان كلمه بينتنج يعني تلوين او رسم كلمه سرفايفل يعني البقاء على قيد الحياه كلمه سيليبريشن يعني احتفال وديسكفري يعني اكتشاف طيب خلي بالك ان مفتاح الحل عندي في كلمه in the wild في الايه البريه اهم حاجه بيحتاجه الانسان يا جماعه في وقت زي ده ماشي مع الطعام والادوات والكلام ده هو ان هو يتنيه عايش على قيد الايه على قيد الحياه تمام يبقى هو جاب لك الطعام والادوات والحاجات دي بس هو محتاج بيعمل ده كله عشان يخليه سرفايفل نمبر 6 بتقول real not is shown when someone face danger without giving up الشجاعه تظهر الايه الحقيقيه تمام لما شخص ما يواجه المخاطر بدون ان هو يجيب اب يستسلم يبقى ريل كارج ولا ريل فير انجر سيربرايز طبعا الاولى هنا كارج يعني شجاعه فير يعني خوف انجر يعني غضب سيربرايز يعني مفاجاه طيب صلوا بينا على النبي لما اجي اقول لك مواجهه الخطر بدون استسلام يا جماعه ده تعريف حرفي كده وش الجمله دي كده الاكسبريشن ده كده معناه الانسان ده عنده كارج شجاعه خلاص عنده يا جماعه ها شجاعه الجمله اللي بعدها نمبر 7 some not are home to rare plants بعض الايه تكون موطن للايه rare plants النباتات الايه النادره and dangerous animals والحيوانات الايه الحيوانات الخطيره يبقى some not هي موطن ليه يبقى هنا تعال نبص مع بعض كده cities المدن ولا جانجلز الغابات الادغال ولا القرى ولا الفاليز الوديان طبعا لما نيجي نقول نباتات نادره وحيوانات خطيره الموطن الاساسي بتاعها بيبقى فين يا شباب الغابات الممطره واللي هي الرين فورست او الادغال زي كلمه ايه جانجلز لتر ايه لتر بي نبص بعد كده على كويشن نمبر 8 بيقول even when facing great the explorer continued their journey يعني بيقول لك حتى عند مواجهه ايه كبير المستكشفين واصلوا الرحله بتاعتهم واستمروا
يا ترى laughter يعني ضحك جميل، ولا fear يعني خوف، ولا peace يعني سلام، ولا sleep يعني نوم؟ طبعا خلي كده even when دي يعني حتى او عند او على الرغم من ديت يا جماعه بتوضح لنا ان في تناقض عندي في الجمله. تمام. فالمستكشفين واصلوا رحلتهم بالرغم من مواجهتهم لشيء صعب او شيء سلبي. الكلمه المناسبه هنا يا جماعه ان هم بيواجهوا ايه؟ حاجه وحشه. الحاجه الوحشه اللي موجوده تبقى ايه؟ fear يعني الخوف. نمبر 9 بتقول every little action you take يعني كل فعل صغير تقدر تقوم بيه cannot in making the world better ممكن أن not في أن يجعل العالم أفضل بكثير. يبقى كان break يعني يكسر، ولا matter خدناها قبل كده يعني حاجة لها أهمية، ولا disappear يعني يختفي، ولا fall يعني إيه يا جماعة؟ يعني يسقط. طبعا لو جينا بصينا الاجابه الصح بتاعتي هنا كان يعمل ايه يا شباب؟ كان matter everything can matter معناها ان كل فعل له قيمه واهميه. الحاجات دي بتصنع فارق في العالم كله يا جماعه. يبقى ده مصطلح على بعضه ونحفظه ونركز عليه يا شباب بالله عليكم. Number 10 the old map is shown the not buried under the ancient temple. The old map الخريطه القديمه دي يا جماعه مالها بقى؟ شوت زي اظهرت الايه؟ مدفون تحت المعابد القديمه او المعبد الاثري القديم ده. طبعا برضو نفس النظام ثالث مره نقول بيظهر ايه اللي بيبقى مخفي؟ يا ترى السحب، ولا الكنوز، ولا الصخور، ولا القرى؟ طبعا الاجابه تريجرز هي الاجابه الايه؟ الصحيحه. نخش على اخر سؤال عندي، سؤال الريرايت. I suggest going to the club انا اقترح الذهاب الى النادي. قال لك هنا هات لي كلمه واي. طبعا واي هنا يعني بيقول لك اعمل سجشن اقتراح، وسجست هنا الاقتراح بنستخدم معاها كذا شيء شكل وكذا صيغه. I suggest هنا ممكن نشيلها ونجيب بدلها ايه يا جماعه؟ يلا واي ممتازين. don't you وبيجي بعدها الفعل في المصدر go to the club. ايه رايك تروح للايه؟ للنادي. يبقى هنا خلي بالك ان suggest بيجي بعدها اي ان جي لو جت للاقتراح، انما why don't we why don't you بيجي بعدها الفيرب بلس ايه؟ بلس infinitive. ده كده الحل الصح والانسر ده يا جماعه الجمله بتاعتنا. الجمله اللي بعد كده question number 2 قال لك he said that هو قال ان تمام he didn't take part in the crime انه لم يرتكب الجريمه او لم يشترك في يا جماعه؟ لم يشترك في الجريمه. طيب صلوا بنا على النبي. بص يا سيدي بيقول لك هات لي هنا كلمه ايه؟ هات لي هنا كلمه denied. يعني ايه deny؟ deny هنا يعني ينكر. تمام. deny يعني ينكر. يبقى هنا بالعربي يا جماعه هتقولها لي ازاي؟ مين شاطر يعرف يحلها لي؟ انا مش عايز ازود ومش عايز ابدا كده ايه، انا اقعد احل قبلكم. عايزك تفكر معايا. بص يا حبيبي هو قال ان هو didn't هنشيل كل ده اهو ونبدا جمله بكلمه ايه يا جماعه؟ صلوا بينا على النبي كده. قلت له هو انكر يعني هي denied يعني هو انكر. والجمله هنا بتاعتي كلمه تيك يعني ياخذ بيجي بعدها الفعل في اي ان جي. يبقى هي denied taking part وانكر اشتراكه في الايه؟ في الجريمه. خلاص. نبص على الجمله الثالثه are you sorry يعني هل انت متاسف for not helping them انك ما ساعدتهمش والحدث كده خلص. قال لك هات لي كلمه regret. regret يعني يندم. وهي regret من ضمن الافعال اللي قلنا بيجي بعدها لا اما الاي ان جي لا اما النون لا اما تو اسف تو المصدر. طيب هو هنا تو المصدر كان معناها الحدث لسه، انما الاي ان جي معناها الحاجه خلصت وهو هنا فعلا الحاجه خلصت. يبقى هتشيل كلمه ار يو سوري دي ونقوم قايلين له هل انت ندمان؟ دو يو regret. وطبعا هنا بننفي بنجيب هنا not والاي ان جي not ايه؟ not helping them. نبص على question number 4 بيقول رامز said can I carry this box for you؟ هو انا ممكن اشيل الصندوق ده بدالك؟ يبقى هو بيعرض عليه. يبقى تقول هنا ان هو ايه؟ يبقى تقول هنا ان رامز اهو عرض. رامز ماله بقى يعمل حاجه؟ offered. تمام. وطبعا offer بيجي بعدها طول مصدر offer to carry this box for me بدلا مني. بس خلي بالك this مفترض تتحول من this الى that زي ما احنا اتفقنا قبل كده وذيس تبقى ايه؟ this تبقى زوز. يبقى كاري this هتبقى ذات ويحمل الصندوق ده بدالي يبقى فور ايه؟ فور مي. طيب صلوا بينا على النبي. نبص على الباراجراف واديك برضو بعض النوتس العلامات له. how technology has improved the lives of people ازاي ان التكنولوجيا حسنت حياه الايه؟ حياه الناس. صلوا بينا على النبي. ممكن نتكلم طبعا نقول هنا ايه؟ ان all of us كلنا all of us know that عارف جميل كده ان ايه؟
تكنولوجي طبعا زي ما اتفقت معاكم لازم تكتب جملة افتتاحية إن التكنولوجيا تلعب دور مهم، يبقى plays an important دور يعني إيه يا جماعة؟ role هنبدأ بقى نقول سطر أهو in our daily lives في حياتنا إيه؟ كلها. معايا؟ كده أنت عملت جملة افتتاحية للموضوع إنك بتتكلم عن التكنولوجيا. بعد كده تبدأ تتكلم بقى عن مميزات التكنولوجيا وبنعمل بيها إيه وعيوبها إيه، وبعد كده تبدأ تقول الخاتمة بتاعتك. يبقى أنا زي ما اتفقت معاك لازم تجيب مقدمة وخاتمة وموضوع. ده بالنسبة لأول جزء عندي بالنسبة للوحدة التاسعة، وطبعا زي ما اتفقت هجيب لك بعض الباراجرافز المكتوبة في الآخر تمام عشان تعرف تذاكر لي وتعرف هتعمل فيها إيه. نبص بعد كده يا جماعة على الوحدة العاشرة، كتاب التقييمات جايب لنا إيه؟ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. الامتحان بتاعي يا جماعة في يونت 10 بيقول علي بيقول له excuse me how much is this shirt، معذرة من فضلك تمام، ما سعر الايه؟ ما سعر التيشيرت ده؟ رد عليه سيلز بيرسون البياع، رد عليه بالسعر، سأله سؤال قال له sure you can try it تقدر تجربه، قال له it fits perfectly I will take it مقاسه مظبوط انا هاخده، قال له حاجة، سأله سؤال قال له I would like to pay by cash انا هدفع بالكاش، قال له here is your receipt اتفضل الفاتوره بتاعتك، رد عليه قال له شكرا ليك. يبقى هنا السؤال الاولاني بيقول له how much is this t-shirt ما سعره، طبعا هترد عليا هنا وتقول له هنا سعره، يبقى تقول لي هنا it is وجيب اي سعر، قول لي مثلا it is سعر ريزونبل كده معقول 300 باوندز سعره 300 جنيه تمام. الراجل الواد علي سأله سؤال قال له sure you can try it، يبقى طبعا sure زي اوكي هنشيلها ونسأل بعملية المقص بمعنى هل، يبقى هنا مديني فعل مساعد كان يا ابطال، يبقى انت تقوم جاي له هنا ايه؟ can I try it هو انا ممكن اجربه تمام. قال له it fits perfectly يعني انه يناسبني I will take it انا هاخد الحاجة دي، رد عليه السيلز مان تمام، هيرد عليه يقول له حاجة، علي قال له not، قال له I would like to pay by cash. على فكرة هو في لخبطة هنا في الأسئلة تمام، قال له I will take it السيلز مان هيقول له هنا إيه؟ that's okay تمام، قال له ماشي خلاص، لأن طبعا رد عليه بعد كده هتقول له العالي المفترض هنا على فكرة دي المفترض علي يبقى هنا والسيلز بيرسون يبقى هنا، يعني السيلز بيرسون هو اللي هيسأله هيقول له تحب تدفع ازاي؟ فاقول له هنا كيف الطريقه بنسعى عليها بهاو، والطريقه هنا قال لك هاو يبقى نشيل باي كاش، والفعل المساعد وود يبقى هاو ايه؟ هاو وود، والفعل اي هيتحول لايه؟ يو يبقى هاو وود يو لايك تو باي كيف تحب ان تدفع؟ قال له انا احب ادفع بالكاش، فطبعا الراجل البياع قال له اتفضل الفاتوره بتاعتك اهي تمام، الفاتوره بتاعتك طبعا المفترض علي اللي هيبقى هنا برضه هيقول له هنا ايه؟ ثانك يو شكرا ايه؟ شكرا لك. خلاص. نبص بعد كده يا جماعه على السؤال الثاني للسؤال التشويس اختيارات. The Titanic's final not ended in tragedy، بيقول لك رحله تايتانيك البحريه الاخيره دي انتهت بمأساة، يبقى final voyage meeting launch promise، طبعا هي ديت يا جماعه سفينه تايتانيك بتبقى رحله بحريه، فالرحله البحريه بيجي معاها كلمه ايه؟ بيجي معاها كلمه voyage تمام. letter ايه؟ letter A. number 2 بيقول the car had a sudden knot in the middle of the road، يعني تعرضت السيارة لإيه مفاجأة في منتصف الطريق. طبعا أول كلمة كلمة vacation بمعنى أجازة، اكتب المعاني لو ما أنتش عارفها. الثانية break down يعني عطل أو توقف. letter C picnic يعني نزهة. letter D holiday عارفينها أجازة. طبعا هنتعرض ده يا شباب التعبير بتاعنا هيبقى هنا بتاع كلمة sudden مفاجئ ومنتصف الطريق، يبقى اسمها have a breakdown أو have breakdown يعني أصبح فيها إيه؟ فيها عطل. Number 3 people began to not when the fire alarm went off، الناس بدأت إن هي نقط لما الحريق انذار الحريق went off يعني إيه؟ اندلع أو ظهر أو انطلق. يبقى الناس بدأت تشعر بسليبريت يعني يحتفل، ولا بانيك يعني يصاب بالرعب أو الذعر، ولا سليب ولا ويسبر يعني يهمس. طبعا began to يشعروا بالإيه؟ بالبانيك بالذعر أو بالإيه يا جماعة؟ بالرعب أو بالخوف. Number 4 The teacher warned that يعني المدرس حذر بأن not could lead to mistakes during exam، حذر بأن إيه ممكن يؤدي إلى أخطاء في الامتحان.
يا ترى ايه اللي تحت هنا ممكن يؤدي الاخطاء يا اولاد؟ البيشنس الصبر، ولا الكالمنس يعني الهدوء، ولا الريلاكسيشن الاسترخاء؟ طبعا impatience يعني عدم الصبر، عدم ايه يا جماعه؟ عدم الصبر والالحاح ولا الايه والاستعجال. تمام. اخر جمله عندي هنا في السؤال الاختياري بيقول لك هنا في نمبر 5 شاهد asked سلسبيل وات شي. شاهد هنا سالت سلسبيل ماذا نعط في الاسبوع الماضي. طبعا هنا عشان نبقى فاهمين قلت لحضرتك لو لقيت كلمه previous او اي كلمه زيها زي كلمه before وانت مغمض تعرف ان الجمله بتاعتك ماضي تام، يبقى had ايه؟ had done. بص على القطعه يا ابطال، صلوا بينا على النبي. صلاح loved the sea since childhood. صلاح حب البحر منذ طفولته. في يوم ما في الصيف he joined a diving course to explore the underwater world. التحق بيه يا جماعة بدورة خاصة بالغوص عشان يقدر يستكشف العالم اللي تحت المية. في أول يوم له في الغوص he felt nervous but remembered all his training. كان متعصب كده ومتوتر ولكن تذكر كل التدريبات اللي خدها. as he went deeper وهو بينزل للعمق colorful fish surrounded him. كثير من الأسماك بتلف حواليه and the coral reefs shone like jewels. تمام. بيقول لك الشعب المرجانيه كانت بتلمع زي الجول زي المجوهرات. فجاه he saw a turtle trapped in a fishing net. لقى ان في سلحفاه محاصره ومحبوسه داخل شبكه ايه يا جماعه؟ trapped هنا اهي داخل شبكه صيد. without hesitation بدون ما يتردد صلاح used his knife استخدم السكينه to cut the ropes carefully وقعد يقطع في الحبال بعنايه كده علشان يخلصها من الحبسه اللي هي فيها. the turtle swam away freely. السلحفاه عامت بايه؟ بحريه. لما صلاح reached the surface لما صلاح وصل لقمه السطح his instructor praised and courage. المدرب بتاعه مدحه بسبب شجاعته. that day صلاح learned that bravery is not just about facing danger. الشجاعة مش بس انك تواجه المخاطر. it's about helping those in need. هي انك تساعد الناس اللي في ايه؟ في خطر. السؤال الاولاني يا ابطال صلوا بينا على النبي. صلاح joined يعني صلاح التحق بدايفنج كورس because he not لانه هو عايز wanted to meet friends عايز يقابل اصحابه. جميل. ولا loved the sea ولا was afraid of water ولا wanted to travel. طبعا هو عمل كده لانه هو بيحب البحر وعايز يستكشف المزيد من يا جماعه من العالم او الاسرار اللي موجوده فين؟ الموجوده في البحر. نبص على الاسئله اللي بعد كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. the turtle was trapped in a. السلحفاه كانت محبوسه في ايه يا شباب؟ طبعا ظاهره ما هيش محتاجه حاجه، مش محتاجه كلام. دي كانت محبوسه فين؟ in a net cage chill rock. طبعا هي كانت في شبكه صيد. شبكه صيد يعني ايه؟ يعني نت. خلاص. نمبر 3 الفكره الرئيسيه للقطعه بخصوص الخوف الكارج ترافلنج اللك. طبعا هو بيتكلم هنا يا جماعه المغزى القصه بالكامل كله بيتلخص في الجمله الاخيره اللي اتعلمها صلاح وهي ركزت على مفهوم الشجاعه ومساعده مين؟ اللي حوالينا ومساعده الاخرين. نبص يا حباب قلب المستر على 1 2 3 4 اسئله جايين على القطعه اسئله دو بتاع ده read and answer. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول سؤال why did صلاح join a diving course؟ ليه الافندي ده التحق بالايه؟ بدوره الغوص. اهو طبعا عارفين هو كان بيحب البحر يبقى to explore عشان يقدر يستكشف ها the under water. عايز يستكشف الميه ليه؟ اندر ووتر وورلد عايز يستكشف العالم تحت الميه. ممكن تقول هنا as او because او since he لان هو loved the sea بيحب الايه؟ بيحب البحر. خلصت. هات السؤال اللي بعده question نمبر 5 بيقول how did he feel during his first dive؟ شعر بيه في اول يوم. هو قال لك كلمه واحده he felt nervous. شعر بالايه يا جماعه؟ بالتوتر. question نمبر 6 what did صلاح do to help the turtle؟ عمل ايه علشان يساعد ايه يا جماعه؟ يساعد السلحفه. تمام. طبعا هو استخدم السكينه بتاعته. بتقول هنا ايه؟ ان he used his knife استخدم السكينه بتاعته علشان يعني to cut the ropes carefully يعني بعنايه وبحرص. نمبر 7 what lesson did صلاح learn؟ ما الدرس اللي هو اتعلمه؟ طبعا اتعلم ان ايه؟ bravery. طبعا دي موجوده بالنص في قلب القطعه isn't just about مش بس انك face facing dangers
او danger، مش بس ان احنا نواجه المخاطر، تمام، ولكن it's about ايه يا جماعه؟ helping those in need. طبعا هي اخر جزء عن دوت اللي احنا ايه، اللي احنا لسه قايلينه. ده اجابه اخر سؤال. نبص يا حباب قلب المستر على السؤال اللي بعد كده، السؤال اللي هو الريرايت، ونقول بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السؤال الاولاني بيقول عبده asked me، عبده سالني، تمام، where have you spent the holiday؟ اين انت قضيت الاجازه؟ اين انت قضيت الايه؟ الاجازه. صلوا بينا على النبي. قال لك هنا دخل لي كلمه اي، انا، يبقى هو انا جمله حولها، صح ولا غلط؟ حولها، اليو هتحول لاي، يبقى تقول انا عبده asked me، عبده يا جماعه، عبده سالني، تمام. هتحولها ازاي بقى؟ يلا نكتبها مع بعض كده جنبها اهو، بص سهله. عبده asked me زي ما هي، وتربط بدات الاستفهام where، وبعد كده تبدا بيسالني انا اين، يبقى اين انا. وطبعا هنا هاف سبنت مضارع تام، اتفقنا يا حبايب قلب المستر المضارع التام بيتحول لماضي تام. اي هاد سبنت ذا هوليداي. شكرا. الجمله اللي بعدها، انا asked بسمله، انا سالت بسمله what did you buy last week؟ ماذا اشتريت الاسبوع الماضي؟ يلا بينا نشوف الاجابه بتاعتها تبقى ماشيه ازاي، ونقول بسم الله. هتجيب لي برضو هنا asked بسمله، وتبدا باداه الاستفهام اللي هي كلمه what، وطبعا مالناش دعوه بكلمه did، هي did عرفتك ان باي في الماضي. طيب وتقول متى، ماذا، يو دي عايده على بسمله، يبقى ماذا هي، يبقى what she. الجمله بتاعتك هنا باي في الماضي، يبقى ماضي تام، اللي هي هتبقى had وبعدها كلمه ايه، what she had bought. وكلمة last week هتتحول للكلمة اللي هو طالبها من حضرتك، لا كلمة ذا ويك يا أبطال، ذا ويك بيفور، الأسبوع الماضي. نمبر 3، إيمان asked مريم، إيمان سألت مريم، قالت لها when will you finish؟ متى سوف تنتهي؟ يبقى لما نيجي نحول الجملة نقول إيمان سألت مريم متى سوف تنتهي، يبقى هنجيب الجملة زي ما هي، ونربط بنفس أداة الاستفهام اللي هي كلمة when، تمام، والاي عايد على مريم، يبقى متى هي، شي. ويل هنودها في الماضي زي ما اتفقنا، ويل تبقى وود، كان تبقى كود، شال تبقى شود، ونجيب بقيه الجمله الفعل فين، في المصدر، مفيش اي مشكله. وشكرا على كده الجمله خلصت. تمام. نبص على الاسئله اللي بعد كده. answer the following question. اسئله خاصه بالستوري. how did the crew manage to survive the attacks from the giant squid؟ يعني ازاي الطاقم السفينه قدر ينجو من هجمات الحبار العملاق اللي كانت موجوده؟ اولا هم عملوا كذا حاجه كده يا جماعه، اشهرهم حاجه كده بسيطه، يلا، ان هم ايه، حاربوا الحبار العملاق ده بشجاعه. يبقى اول حاجه هتقول ان هم زي فوت شجر ذا جاينت سكويد بشجاعه، يعني بريفلي، بريف يعني شجاع، بريف يعني بشجاعه. طب استخدموا ايه؟ اقول لك يا معلم، اللي هم استخدموا كان في ايديهم الاكسس اند نايفز، ولا يا جماعه، والسكاكين، صح، لغايه ما هزموه. كده السؤال بتاعنا خلص. نبص على question number 2 بيقول how would you describe the relationship between Captain Nemo and his crew؟ اوصف لي العلاقه ما بين كابتن نيمو والطاقم بتاعه. اولا العلاقه دي كانت قويه، يبقى تبدا اول حاجه كده تقول ان it was a a strong and loyal relationship. كانت علاقه يا جماعه قويه. طب ايه اللي حصل؟ ان كابتن نيمو طبعا تقدر تزود بقى ان كابتن نيمو كان ايه؟ كان cared، تمام، about his crew، كان cared about his ايه؟ his crew، كان معتني دايما بالطاقم بتاعه and they risked their life to save their other people، وان هم خاطروا بحياتهم عشان ينقذوا ايه؟ الناس الباقيه. تمام. نبص على question number 3 بيقول لك هنا what can we learn from Captain Nemo's relationship leadership in dangerous situation؟ نتعلم ايه من قياده الكابتن نيمو في المواقف الخطيره؟ طبعا نقدر نتعلم ان احنا اول حاجه تقدر تقول هنا to be brave، ان نكون شجعان، كوما، ان احنا stay calm، نبقى هاديين under pressure، تحت ده يا جماعه، تحت الضغط. ايه كمان؟ ان احنا and protect، نحمي، نقدر نحمي our team، لو انت قائد زي ما هو كان قائد كده، تحمي الفريق بتاعك at all costs، باي تكلفه. خلاص. ده كده يا حبايب قلب المستر اخر سؤال عندي في اليونت. يلا نبص على السؤال how we can protect our nature، ازاي نقدر نحمي البيئة بتاعتنا، تمام، والطبيعة بتاعتنا. صلوا بينا على النبي.
ممكن اكتب لك مثال، يعني حتى في جمله كده كلكم بتحبوها، اللي هي بص كده: there is no doubt that. there is no doubt that يعني مما لا شك فيه. انت بتتكلم على ايه؟ على حمايه البيئه. يبقى هنا protecting our nature، حمايه الايه؟ الطبيعه، is one of the one of the most important duties، من المهام المطلوبة من every يا جماعة every one today، اليوم. نقطة. يبقى أنت كده عملت باللي أنا قلت لك عليه في أول مرة، دي كده اسمها جملة إيه؟ جملة افتتاحية. عرفت الناس اللي هتقرا لك الموضوع بتاعك إنك هتتكلم على حماية الإيه؟ الطبيعة، إن بقت حاجة خاصة على كل إيه؟ على كل واحد. تمام؟ طيب ابدأ بعد كده بالشكل التاني اللي قلت لك عليه، تعريف العنصر. يعني إيه تعريف العنصر؟ طبعا المفترض نكمل هنا، بس عشان انا كتبت الجمله دي عشان اوضح لك يعني. تمام. ابدا تعريف يعني الطبيعه. ايه هي الطبيعه؟ عرف الناس يعني ايه الطبيعه اللي احنا هنحميها يعني. هتبدا تقول هنا مثلا ايه النيتشر، الطبيعه. تمام. بتدينا gives us everything، بتدينا يا جماعه كل شيء. مثلا we need، محتاجينه to live، عشان نعيش، نقدر نعيش في المجتمع. زي ايه يا مستر احمد؟ اقول لك هنا such as، مثل clean air، الهواء. ايه كمان؟ fresh water، المية الطازة. and food، والايه؟ والطعام. تمام. وابدأ بعد كده ابدأ اتكلم بقى الجمل بتاعتك. ومن ثم او so we must، احنا لازم take مثلا، لازم نعمل اجراءات آمنة او اجراءات حاسمة. serious actions، لازم نعمل serious ايه؟ serious actions to save it، عشان ايه؟ ننقذها ونوفرها ونحميها. وابدأ اتكلم ازاي نحميها وهكذا. وفي الاخر تكتب رأيك الشخصي بخصوص الموضوع بتاعنا. زي ممكن جملة احنا خدناها في الدرس الوحدة بتاعتنا، اللي هي كانت بتقول لك هنا ايه؟ فاكر الجملة دي؟ every small action matters، اي فعل صغير هيهمنا وهيبقى له تأثير. صح ولا غلط؟ تمام. وطبعا ممكن نقول هنا مثلا يا جماعه and together، ايه ده؟ دعوه كده ليهم كلهم. and together ادعيهم ان we can keep our planet، نقدر نحافظ على الكوكب بتاعنا نظيف. and beautiful، وايه؟ ونظيف وجميل. كده انت كتبت المقال، الباراجراف بتاعك، ومفيش اي مشكله فيه. كده الوحده العاشره خلصت بفضل الله. يلا بينا يا ابطال نخش على يونت ايه؟ يونت 11. نبص على question number 1 في الديالوج يا جماعه. في يونت 11 بتقول good morning is that with this seat free، هل المقعد ده فاضي او فارغ؟ رد عليه قال له thank you، شكرا ليك. يبقى طبعا يلا سريعا، طالما قال له ايوه شكرا ليك، يبقى اكيد هو قال له هنا ايه؟ yes. قال له ايوه، يبقى yes it is. وممكن تزود تقول هنا yes it is free. تمام. او ممكن نقول له هنا زي ما انا عودتك نكتب كذا اختيار yes go ahead، يعني اتفضل. تمام. طيب نبص على question number 2. سأله سؤال قال له it takes about 20 minutes to reach the next station، يعني هيستغرق 20 دقيقة عشان نقدر نوصل للمحطة القادمة. طبعا السؤال هنا هيبقى سهل جدا يا جماعة. لما بسأل هنا على المدة ان اوصل للمحطة الجاية، يبقى بسأل عن المدة كام يستغرق. في حاجة اسمها how long. how ايه؟ how long، كام المدة؟ 20 دقيقة. وهنا التكس في اس، يبقى how long يا جماعة؟ does. والفعل بتاع it، يبقى how long does it take، كم يستغرق to reach، عشان نوصل the next ايه؟ station. خلاص. طيب رد عليه قال له I am new here، انا هنا جديد. can you tell me about the stops، ممكن تقول لي عن الايه؟ عن المحطات اللي هيقفها. تمام. قال له اوكي، وافقه طبعا وقال له ماشي. وقال له حاجه، قال له thank that's very helpful، شكرا ليك انت انسان ساعدتني كتير. قال له حاجه، قال له I appreciate it. اوكي. can you tell me about the stops، قال له بالتاكيد. ممكن نقوم جاي له اي حاجه، مثلا القطر هيتوقف عند 3 4 محطات رئيسيه، اي حاجه تقدر توصف بيها. تقول له هنا ايه؟ yes او sure. وممكن تقول هنا ايه؟ sure. تبدا تقول هنا مثلا the train، القطار. ماله يا عم الحاج؟ ستوبس. يعني ستوبس يعني هيتوقف at 3 main
stations عند 3 ايه محطات اساسيين. بص على الجمله اللي بعد كده بتقول that's very helpful، يعني ده حاجه جميله جدا، شكرا منك او شكرا ليك. تمام. فطبعا هنا لما ارد، لما واحد يقول لي جمله زي كده، تمام، اساله سؤال هنا يقول لي انا مقدر ده، that's that's very helpful، يبقى انا هقول له هنا ايه thank you، او ممكن اقول له هنا ايه you are welcome، يعني على الرحب والسعه you are welcome. قال له هنا انا مقدر ذلك او انا مقدر ذلك، شكرا لك. وبص على الجمله اللي بعدها he paused with a slight nod before giving his speech. he paused يعني توقف قليلا مع بعض الايه قبل ما يقول الخطاب بتاعه. يبقى مع بعض الايه يا ترى التردد hesitation ولا الشجاعه ولا العزيمه ولا الثقه؟ طبعا هو هنا وقف بايه يا جماعه؟ سلايت، ركز معايا، خلي بالك معايا، اديك مفتاح الحل. طالما هو وقف تمام قبل ما يقول الحديث بتاعه يبقى كان عنده تردد hesitation، تردد. تمام. خلي بالك فيها كلمات كده بتربط الجمل ببعضها عشان تبقى فاهم. climbing the mountain was a true test of، يعني تسلق الجبل كان true test، يعني كان اختبار حقيقي ايه of adventure laziness boredom routine. طبعا كان ايه يا جماعه؟ تسلق جبل ما هوش كسل ولا ملل ولا روتين، ده دي كانت ايه adventure. صح ولا غلط؟ لان تسلق الجبال رياضه من الرياضات الخطيره والملاعب الاثاره. the navy اللي هي البحريه sent as base to patrol the coast. القوات البحريه دي نيفي اهو، القوات البحريه، جميل كده. سنت ايه ارسلت ايه عشان تو باترول ذا كوست، يعملوا دوريه ها لحراسه الايه يا جماعه الكوست اللي هو الايه الساحل. يبقى هنا بيعملوا دوريه سنت ايه ويرشيب يعني سفينه حربيه، ولا سيل بوت قارب شراعي، ولا اليات اللي هو اليخت، ولا الفيري المعديه. طبعا لو انت انسان ناصح تمام هتعرف ان الترجمه بتاعتك هنا ان طالما في دوريه حراسه وبحريه والجيش والكلام ده يبقى انا عايز هنا ايه؟ عايز سفينه بحريه. نمبر 4 museums provide a not experience for students. المتاحف بتمد بخبره ايه للطلاب؟ يا ترى educational boring useless unnecessary. التجارب والخبرات اللي بيمدها المتاحف للعيال دي بتبقى ايه يا مستر احمد؟ طبعا بتبقى كلها educational، لما بناخد الطلبه نوديهم المتحف عشان يتعلموا وياخدوا خبرات جيده. The castle at night looked not and spooky. The castle يعني القلعة كان باين عليها بالليل not and spooky يعني مخيفة. يبقى أنا عايز صفة تساوي كلمة spooky. يا ترى واضحة، طبيعية، مملة؟ الإجابة الصح mysterious، يعني غامضة مش واضحة للناس. Number 6 when he arrived I noted my homework. لما هو وصل أنا نقط الواجبات بتاعتي. يبقى أنا إيه يا شباب؟ I did my homework، I do my homework، I had done. أقول لك إن when بعدها past simple يبقى في past perfect لأن ده الحدث الأقدم فبنجيبه ماضي تام. يا رب نكون ماشيين كويس، مفيش أي مشكلة معانا، ونسمي الله ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. الجملة اللي عليها الدور أول حاجة بتقول هنا يا أبطال the ocean في القطعة بتاعتي، المحيط بتاعنا يا جماعة is full of life، يعني مليء بالإيه يا جماعة؟ بالحياة. تمام؟ coral reefs provide homes for many creatures، يعني coral reefs اللي هي الشعب الإيه؟ المرجانية. تمام؟ provide homes يعني بتمدنا homes يعني إيه يا جماعة؟ كموطن أو كمكان for creatures كثير من المخلوقات، لكثير من إيه يا جماعة؟ من المخلوقات including fish يعني من ضمنها إيه يا جماعة؟ الأسماك crabs اللي هو سرطان البحر اللي هي الكابوريا يعني and sea turtle. وخدنا قبل كده يا جماعة كلمة sea turtles اللي هي السلاحف الإيه؟ البحرية. sharks sharks are top predators، يعني sharks اللي هي الايه القروش تعتبر top predators، يعني يعني لو جينا نمثلها كده ان هو هرم غذائي موجود عندي، تعتبر القروش هي المفترسات الاكثر خطوره، اعلى حاجه. تمام. predators يعني مفترس، خدناها قبل كده. تمام. while smaller animals hide for protection، الحيوانات الصغيره تختبئ علشان تحمي نفسها. بعد كده بيتكلم بيقول لك هنا some animals use camouflage. طبعا بعض الحيوانات بتستخدم عمليه الايه يا جماعه؟ خدناها قبل كده التمويه او الاختفاء to avoid danger عشان يتجنب المخاطر. and others migrate، والحيوانات الثانيه بتهاجر to find food عشان تجد الطعام. العلماء study ocean life، يعني علماء بيدرسوا حياه المحيط عشان يفهموا ايه يا جماعه اللي موجود هنا عندنا ايكو سيستم اللي هو انظمه الايه البيئه. تمام. and preserve biodiversity ويحافظوا على تنوع البيولوجي.
حماية المحيطات ensures بتأكد على healthy habitat على الايه البيئات الصحية for marine life للحياة البحرية and supports human وتدعم human needs احتياجات البشر زي الطعام والدواء. يلا بينا نحل أول جملة عندي. What provides homes for sea creatures؟ What provides إيه اللي بيوفر homes بيوت للسي creatures؟ طبعا تعتبر هي يا جماعة حاجة واحدة معروفة عندنا، الكورال ريفز موجودة عندي. تمام، والله ينور عليكم يا أبطال. طيب لأن اتفقنا موجود عندي في النص فوق كورال ريفز provide homes for many creatures، موجود بالنص كده. طيب سؤال رقم 2 how does small animals ازاي الحيوانات الخطيرة protect themselves بتحمي أنفسها؟ طيب صلوا بينا على النبي. احنا اتفقنا هما بيعملوا كذا حاجة. أول حاجة زي hide، يعني ايه زي hide؟ بيختبوا من أجل for protection من أجل الحماية. جميل. ايه كمان يا مستر أحمد؟ قال لك إن في some animals بعض الايه؟ الحيوانات use camouflage، camouflage اللي هو بمعنى الاختفاء أو التخفي. السؤال الثالث why do some animals migrate؟ لبعض الحيوانات بتهاجر. طبعا الهجرة بيبقى من غرض ان هي الطعام، يبقى to find food من اجل ان يجدوا ايه؟ الطعام. نبص على اخر سؤال في القطعة بتاعي بيقول لك why do scientists study the ocean؟ ليه بيدرسوا الايه؟ المحيط. طبعا موجود فوق بالنص علشان قال لك علشان ايه؟ يفهموا to understand، عشان understand الايكو systems and preserve يحافظوا على الايه؟ البايو دايفرستي. يعني ايه البايو دايفرستي؟ اللي هو ايه؟ التنوع البيئي او التنوع البيولوجي. طيب عندي بعد كده بيسألك سؤال كده بيقول لك هات يا كبير كورال ريفز تكون ايه؟ homes for creatures mountains desert. طبعا هي الإجابة واضحة إن هي في القطعة بتاعتي كانت هي الموطن للإيه؟ لكثير من المخلوقات البحرية. الكاموفلاج هيلبس انيمال بيساعد الحيوانات ان هي تطير، ولا جامب هاير سويم فاستر يتجنب المخاطر. طبعا بيتجنب المخاطر لان دي عمليه ايه يا جماعه؟ التمويه. يا جماعه التمويه. نمبر 7 بيقول studying oceans helps humans، يعني بيقول لك دراسه الايه؟ المحيطات بتساعد البشر على ان هم preserve biodiversity sleep يناموا، ولا drive cars، ولا play games. طبعا الاجابه الصح بتاعتي preserve biodiversity، حمايه اللي هي يا جماعه الحفاظ على البايودايفرستي التنوع البيولوجي. دي معناها عشان تكتب معناها ورايا الحفاظ على التنوع البيولوجي. تمام. طيب يلا يا ابطال مستر العزب نبص على السؤال اللي بعد كده. السؤال بتاعنا يا حبايبي سؤال الريرايت. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. فيرست هو كلب، بعد كده هو ذهب للتمشيه. يبقى طبعا هنرجع نفتكر كلام مستر احمد اخوكم كان بيقول لكم ايه؟ انك بتشيل فيرست وتشيل زن ونبدا نسال نبدا نطلع الحدث الاولاني نخليه ماضي تام والحدث الثاني ماضي بسيط. يعني ايه لازم ماضي تام. بس انت هتيجي تحل جمله تقول لي هنا افتر بعد ما هو ماضي تام يبقى هاد eaten بعد ما هو أكل. إيه اللي حصل؟ he مش she، he went walking. هو ذهب ليه يا جماعة؟ للتمشية. ركز معايا كده وأنت ماشي عشان ما يبقاش في حاجة فايتاني. number 2 by the time he phoned I had worn my clothes، يعني قبل ما هو يتصل أنا كنت لبست الملابس بتاعتي. قال لك هات لي هنا كلمة after، يعني بيقول لك اعكسها لي. طيب هنقولها ازاي يا مستر أحمد؟ يعني بيقول لك هنا after أهو. تعالى بس اكتب الرابط الأول، اكتب رابط وشيل رابط. هو اتصل هو هدول. طب جاب لك ده ماضي تام يبقى ده الاقدم وده الاحدث، وافتر بيجي بعدها الاقدم اللي هو ماضي تام يبقى افتر اي هاد وورن ماي كلوثس. بعد ما انا لبست الملابس بتاعتي هو ايه يا جماعه؟ ايه فوند، يعني هو ايه؟ هو اتصل. الجمله الثالثه after they had arrived we finished، بعد ما هم وصلوا احنا انتهينا. هات لي هنا كلمه when. هات لي هنا كلمه ايه؟ كلمة when. تمام؟ طيب طبعا عشان تحط when وجابها لك برضو كابت اللي حطها في أول الجملة يعني شيل أفتر. بس أفتر بيجي بعدها الحدث الأقدم وبعدها الحدث الأحدث. يبقى تقول لي هنا when إيه يا شباب؟ هتقول لي يوم هم وصلوا when they had arrived. أه عادي جدا. طب يا خلي بالك اسمها crazy when، شرحت لك قبل كده. crazy when يجي بعدها بسيط أو تام، يعني ممكن نكتبها زي ما هي when they
had arrived ها we finished او when اهو اكتبها لك هنا when we finished لما احنا انتهينا كوما ها they had arrived هما كانوا ايه كانوا وصلوا يعني بقول لك بيجي بعدها ده او بيجي بعدها ده ده بالنسبه لليونت ايه يا جماعه يونت 11 ناقص عند اخر يونت يلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم نبص يا حبايب قلب المستر على الامتحان الخاص بيونت 12 التقييمات اللي جت في كتاب الوزاره ونقول بسم الله الرحمن الرحيم اول حاجه عندي في الدايلوج زي ما اتعودنا يا ابطال مؤمن بيتكلم مع التورست مع السائح سمينا الله مؤمن بيقول له are you visiting Egypt on business or on holiday هل انت بتزور مصر في بيزنس ولا في اجازه فطبعا السائح هنا الاختيار هيبقى حاجه من الاثنين لا اما في بيزنس لا اما في اجازه ساله سؤال قال له I come from London مبدئيا السؤال ده على طول لما يجي واحد يسال واحد يقول له انت منين انا عندي سؤالين اتنين اول سؤال بنسال كده كده بنسال بنقول هنا where خلي بالك معايا بس كده where اولا هو قال له هنا I come from طالما بقول له I come from يبقى السؤال بتاعك هنا هنسال بفعل مساعد do او does هي come مفرد يبقى هنقول هنا where do والاي بتتحول ليو يبقى where do you come from من اين ايه من اين اتيت بسال هنا عن ايه يا جماعه عن البلد بتاعته طيب لا في سؤال تاني في سؤال تاني اللي هو الاشمل والاعم اسمها where are you from يعني انت منين ولما بيجي لك السؤال ده are you بتتحول في الاجابه ل I am from انا من واجيب اسم البلد فهمناها طيب كده احنا حلينا ده سؤال سهل طيب سأله سؤال تاني قال له Big Ben and the Queen's Palace are the most famous places in London ان المكان ده والمكان ده هم اكتر اماكن مشهوره في لندن قال له what interests do you like most in Egypt what interests يعني انا بقول له ايه الحاجات الاكتر اهتماما انت بتحبها فين في مصر تمام قال له I hope you will enjoy your tour in our country اتمنى انك تقدر تزور ايه وتستمتع بالجوله بتاعتك في الدوله بتاعتنا طيب نيجي نبص كده ونقول بسم الله اول حاجه هنا are you visiting Egypt on business ولا ايه طبعا هنا الاجابه بتاعتي يا شباب مش واضح ان في بيزنس فاذا هو بيزور مصر في ايه في اجازه يبقى طبعا السؤال هنا ار يو والاي ان جي يبقى الاجابه هنا السؤال مضارع مستمر الاجابه تبقى مضارع مستمر يبقى نقول هنا ايه I am visiting انا بزور Egypt ونجيب الاختيار التاني اللي هو on ايه يا جماعه on holiday لان بيقول له اهتمامات وحاجات زي كده سأله سؤال قال له هنا بيج بن والكذا هي أفضل حاجة موجودة عندنا فين؟ في لندن. يبقى أنا هسأله أقول له ما هي أكتر أماكن مشهورة في لندن؟ بص يا حبيب قلبي لغاية كلمة ار هنا كل ده هيتشال أنا هسأل عليه. هسأل عليه بكلمة إيه؟ ما أو ماذا؟ يبقى وات والفعل المساعد الموجود عندي تحت ار وبعد كده بتبدأ تجيب اللي بعدها وات ار ذا موست famous وات ار ذا موست يا حبايبي famous places in لندن ونعمل عملية الإيه؟ الاستفهام. وات انترستس ايه اهتماماتك او اكتر حاجه انت دو يو لايك موست بتحبها في مصر طبعا هو تحت هنا الاجابه بتاعتك متروكه ليك فطبعا الراجل ده ممكن اي حد بيحب يجي يزور مصر اكيد علشان الاماكن التاريخيه فحضرتك ممكن تقول له هنا ايه اقرا كده معايا ممكن تقول له هنا اي لايك انا بحب فيزيتنج بحب زياره اماكن تاريخيه يعني ايه historical places الاماكن التاريخيه ممكن تقول له مثل لايك بيراميدز مثل ايه يا جماعه الاهرامات قال له اتمنى انك تستمتع بالجوله بتاعتك طبعا طبيعي ان هنا السائح هيقول لنا ايه اشكره يقول لنا ايه ثانك يو فيري ماتش ممكن تقول له هنا شكرا ليك جزيلا ثانك يو فيري ماتش وبعد علامه تعجب كده او ممكن تقول له هنا اي مثال تاني او اجابه تانية انا اتمنى حلناها من امتحان او اتنين نفس الشكل بتجيب نفس الكلمه تحط بعدها كلمه ايه انا اتمنى ذلك ايه انا ايضا ان انا استمتع يعني تمام طيب نبص على الاختيارات ونقول بسم الله economic growth brings not to many communities economic growth يعني طبعا هنا معناها النمو الاقتصادي brings يعني بيجلب not إلى كثير أو عديد من المجتمعات يا ترى بيجلب البوفرتي اللي هو الفقر ولا بيجلب البروسبريتي اللي هي الرفاهية أو الرخاء تمام ولا بيجلب conflict يعني الصراع ركز معايا وراجع منهجك معايا ولا لوس اللي هي بمعنى الايه الخسارة طبعا الإجابة الصح بتاعتي يا شباب هتبقى إيه؟ بيجلب الايه؟ الرخاء اللي هي الايه؟ البروسبريتي لأن في نمو اقتصادي فطبعا دي إجابة صح.
بصوا على الجملة اللي بعدها بتقول هنا the teacher acted as، يعني المعلم اتصرف as a fair not during the school debate. a fair not fair يعني عادل، اتصرف كأنه شخص ايه او ايه عادل اثناء الديبيت. خدنا كلمة ديبيت قبل كده اللي هي بمعنى المناقشة او ايه يا جماعة المناظرة اللي كل واحد بيعرض وجهات نظره. طيب يا ترى judge، يعني خدنا قبل كده judge هنا بمعنى قاضي او حكم، تمام، ولا بلاير لاعب، ولا listener يعني مستمع، ولا visitor زائر. طبعا طالما بيقول لك عدل والحاجات دي يبقى بنتكلم على كلمة ايه؟ واحد بيحكم ما بين اشخاص. نمبر 3 it's important to note the main points when giving a presentation، يعني من المهم انك نقط النقاط الاساسية لما انت تيجي تقدم البرزنتيشن العرض بتاعك. يبقى من المهم انك تعمل ايه؟ انك ignore يعني هتتجاهل، ولا emphasize يعني تؤكد على، ولا انك forget يعني تنسى، ولا postpone يعني ايه يؤجل او تأجيل. طبعا الإجابة الصح بتاعتها تبقى يا شباب من المهم إنك تعمل إيه؟ إنك تأكد على فعل الشيء، تمام، على النقاط الأساسية بالإجابة الصح letter B. نبص يا حباب قلب المستر على نمبر 4 بتقول هنا the government announced a new annual space for all departments، يعني الحكومة أعلنت أو الحكومة أعلنت a new annual not إيه جديد سنوي for all departments لكل الديبارتمنت القطاعات، تمام، لكل القطاعات أو لكل الإيه؟ الوزارات. يا ترى أعلنت بادجت يعني ميزانية أو موازنة جديدة، ولا أعلنت فيستيفال يعني مهرجان خدناه قبل كده بمعنى مهرجان، ولا أعلنت سيل يعني إيه سيل؟ يعني تخفيضات، تمام، ولا أعلنت ميتنج يعني اجتماعات. طبعا يا حباب قلب المصري لو جينا بصينا هنا الحكومة أعلنت إيه سنوي؟ بادجت ميزانية جديدة سنوية لكل القطاعات. نمبر 5 الجملة بتقول هنا companies spend large sums on not to promote their products، عشان تعزز أو تزيد الإيه؟ المنتجات بتاعتها. يبقى الشركات بتنفق large sums of إيه؟ on على إيه؟ على الماركتينج. طبعا هي الإجابة الصح على التسويق، تمام، على التسويق. وبعد كده fighting اللي هو بمعنى القتال ما هيش صح. budgeting خدناها قبل كده بمعنى ده فعل بقى وضع الإيه؟ وضع الناس اللي بتوضع الميزانية، وضع الإيه؟ الميزانية، ولا reading على القراءة. طبعا الإجابة واضحة وصريحة. نبص يا حباب قلب المصري على القطعة بتاعتي ونقول بقى بسم الله. Some people like going to the theater while others prefer going to the cinema، يعني بيقول لك إن في بعض الناس بيحبوا الذهاب إلى الإيه؟ إلى المسرح، جميل كده، وفي بعض الناس تانية بتحب الذهاب إلى السينما. Of course both of them كل منهم have their advantages and disadvantages، الواحد أكيد له مميزات وله عيوب. As we live in a huge city، لأن إحنا عايشين في مدينة كبيرة. We have 5 theaters، إحنا عندنا 5 من المسارح اللي موجودة في البلد. 3 of our theaters open during the all year، 3 منهم فاتحين طول الإيه؟ طول السنة، تمام. ومع ذلك 2 are open in winter only، واثنين بس بيبقوا مفتوحين في فصل الشتاء إيه؟ فقط. A great advantage of the theaters يعني بدأ بعد كده يتكلم على مميزات عشان لو سألك عليها. that هي إن the plays المسرحيات are live and the audience are live and the audience has the opportunity to interact with the actors and actresses، يعني بيقول لك إن هي بتعتبر مباشرة أو معمولة بس مباشر، والجمهور عنده الفرصة إنه interact يعني يتفاعل مع الممثلين والممثلات، تمام. طيب ومع ذلك the main disadvantage بدأ يتكلم على الإيه؟ على العيوب of going to the theaters in our city is that العيوب هو بقى it's necessary to buy tickets in advance، إنك لازم تشتري الإيه؟ التذاكر مقدما. Another disadvantage of the theater يبقى هو ذكر كده عيب تاني that it's more expensive than the cinema، أكثر غلوا من السينما، تمام. Today there is a cinema in almost every town، بقى في سينما في كل مدينة. One of the reasons for the popularity of the cinema is that it entertains all types of people، يعني بقت تجعل فيه متعة لكل أنواع الناس young and old الصغار والكبار. Because it's so popular لأن هي مشهورة جدا. My friends and I go there every week، أصدقائي وأنا بنذهب إلى هناك كل أسبوع. We prefer to be there on Tuesday because at the weekend the cinema is too much crowded، يعني بنفضل إن إحنا نروح هناك في يوم الثلاث لأن الويك إند بتبقى السينما يا جماعة too much crowded مزدحمة جدا. At the cinema في السينما we can watch films، إحنا نقدر نشوف الفيلم
on a big screen على شاشة كبيرة and sound system is clear الصوت أو الصوت بيبقى يا جماعة بيبقى أكثر وضوحا. وبص يا حبايب قلب المستر على السؤال الأولاني عندي هنا. أول سؤال why is the cinema more popular than the theater؟ ليه السينما تكون أكثر شعبية من الإيه؟ من المسرح؟ ويلا بينا من خلال فهمنا هنعرف إن هي بتمتع الناس كلها كبار أو صغيرين وغير كده إن هي تكون إيه؟ أرخص. تمام؟ طيب يبقى هنا نقوم جايين الإجابة إيه بقى من خلال فهمنا للقطعة بتاعتنا فوق؟ قلت لنا because بتمتع الناس بقت entertain all types of people بتمتع كل الناس من ايه؟ كل انواع الناس. تمام. ممكن تقول بقى ان هم ايه؟ سواء هم young او ايه؟ او old. غير كده بلس ان هي ممكن تبقى ايه كمان يا جماعه؟ cheaper. زي ان هي ايه؟ ارخص من الايه؟ من المسرح. السؤال الثاني العيب الوحيد للثيرز يا شباب، ايه العيب الاساسي؟ العيب الاساسي ان التيكتس لازم نشتريها ان ادفانس. يبقى هتقول هنا انه من الضروري it's necessary. جميل. to buy من الضروري انك تقدر ايه؟ تشتري tickets in advance. غير كده انها and also it is expensive. اغلى ممكن تقول more expensive than the cinema as you like. How often does the writer go to the cinema؟ كم عدد المرات اللي هو بيروح للسينما؟ هو قال لك هو بيروح هنا ايه يا جماعه؟ every week. امتى؟ on Tuesday. اجابات واضحه وسهله من قلب قطعه بشكل مباشر، مفيش اي حاجه محتاجه قلق ولا محتاجه لخبطه. السؤال اللي بعد كده the writer lives in a not city بيعيش في مدينة. طبعا هو كتب لك فوق كلمة huge، فhuge بتساوي كلمة ايه يا حبايبي؟ large. the cinema is not than the theater السينما تكون نقط عن المسرح. جاب لك غلو، طبعا هو المسرح أغلى، المسرح قال إنه إيه؟ أغلى، فمعنى السينما إنها قد تكون أرخص، فأرخص طبعا هتبقى تشيب، فالمقارنة منها هتبقى يا أبطال cheaper. الله ينور عليك. نبص بعد كده على السؤال الأولاني بتاعي، السؤال الخاص بالريرايت. سؤال مهم وطبعا شرحناه كذا مرة. يلا بينا نشوف هنحول الجملة بتاعتي الدايركت والاندايركت سبيتش بشكل ازاي. هاجر said to ندى، هاجر قالت لندى sleep early to get up early نامي بدري تصحي بدري. هنا told يعني أخبرت، يبقى هنا طبعا said to هتحول ل told، يبقى تقول هنا هاجر told ندى. طب هو دي جملة يا مستر sleep early بأمر، والأمر بتاعي نوعين مثبت ومنفي، ده أمر مثبت يبقى هي told ندى. هتقول لها إيه بقى؟ to وتجيب بعدها الأمر بتاعي to sleep early ونكمل الجملة زي ما هي لأن مفيش أي فيها ضمير ولا أي حاجة محتاجة التغيير. question number 2 she said to رنا، هي قالت لرنا don't go out. طبعا ده أمر منفي يبقى تشيل she said to ونخليها هنا she ordered. يعني هي يا جماعة ordered أمرت مين؟ ها؟ أمرت رنا. طبعا don't هنا أمر منفي بنربطه بحبايب قلب بإيه؟ not to go out ألا تخرج. not to إيه يا حبايب قلب المستر؟ ألا تخرج. number 3 زياد said to إبراهيم، زياد قال لإبراهيم do you exercises؟ do your exercises يعني قم بعمل التدريبات بتاعتك. advice يعني نصح، يبقى أنت هتشيل said to وتقوم جاي قايل هنا إن الأفندي ده اللي هو زياد جميل نصح، يبقى إيه؟ advised إبراهيم. ونبدأ نبص على الجملة بتاعتي. الجملة بتاعتي هنا دو أمر مثبت يبقى نربط بتو المصدر، يبقى تو دو أن يفعل. ركز بقى هنا معايا، في هنا نقطة كده محتاجة تفكير. هو أمر ونصح إبراهيم إنه يفعل إيه؟ واجباتك ولا واجباته؟ طبعا هو هنا اليور دي عايدة على إبراهيم يبقى ده مذكر، يبقى نقوم جاي له هنا إيه؟ his homework أو his exercise على حسب الجملة اللي جاية معايا. طيب نبص يا حباب قلب المستر على الأسئلة الخاصة بالقصة ونقول بسم الله. What dangers can people face in the ocean؟ What dangers المخاطر اللي الناس ممكن تقابلها في المحيط. طبعا لما نيجي نتكلم هنا مخاطر زي ايه؟ أول حاجة يا جماعة ممكن يبقى الغرق. ممكن نقول هنا من ضمنها أول حاجة drawing أهو drawing الغرق. تمام. ممكن يبقى في عندي هنا أمواج عالية تدمرني high waves. إجابات كلها سهلة. إيه كمان ممكن يبقى في عواصف شديدة، بنقول هنا and شديد يعني إيه؟ severe storms عواصف ايه؟ عواصف شديدة. شكرا.
يبقى انا ذكرت ثلاث نقاط. الدروينج الغرق اهو، اكتب لك معناها فوقها الغرق، وممكن يبقى فيه امواج عاليه، وممكن يبقى فيه سيفير ستورمز، عواصف شديده او عواصف قاسيه. نبص على question number 2 السؤال الثاني. how did the storm affect the companions journey؟ ازاي ان العاصفه اثرت على الرحله بتاعتهم and what challenges ما التحديات did it present اللي هي بتقدمها لنا. طيب مبدئيا العاصفه اثرت على الرحله ازاي؟ هي خلت الرحله خلت الرحله اكثر خطوره. يبقى تقوم جاي هنا اول حاجه هنا it جعلت يعني made the journey، جعلت الرحله يا جماعه ها dangerous. تمام. طيب عملت ايه كمان؟ دمرت القارب، صح؟ لان القارب كان ضعيف، يعني زي ما قالوا في القصه ها and damaged their boat. تمام. يبقى سيادتك لما تيجي تتكلم معايا في القصه ويقول لك الرحله العواصف اثرت ازاي على الرحله والناس الصحبه اللي معاهم، اول حاجه هتجيب سببين اتنين. السبب الاولاني ان هي خلت الرحله دينجرس، تاني حاجه دامجت دمرت القارب اللي هم كانوا راكبينه. السؤال اللي بعد كده does the sea symbolize freedom؟ هل البحر بيمثل symbolize freedom الحريه or danger او الخطر in the story في القصه؟ طبعا هو ممكن نقول ان هو كان بيمثل الاثنين. تمام. فريدم والدينجر. طب فريدم ليه؟ اقول لك اول حاجه لما تيجي ترد رد عشان تبقى عيل فاهمان كده، ممكن تقول هنا it implies. لو انت فاهم بقى القصه هشرحها لك اهو. it implies both يمثل كلاهما، وتبدا تشرح لي هنا اول حاجه يا حبيب قلب المستر الفريدم. ليه بقى الفريدم؟ يبقى هتقول هنا because لان شاطر هم عملوا ها عملوا هربوا من خلاله لانه كان كبير. يبقى it is vast يعني واسع او عريض and they could escape قدروا يهربوا. طيب غير الحريه ممكن يبقى هنا danger، صح ولا غلط؟ تقول هنا and danger لان هو طبعا هنا المخاطر اللي كانت جت فيه because بسبب because of the big storms او العواصف العواصف الشديده that damaged التي دمرت زي يا جماعه؟ زي البوت. تمام. طيب صلوا بينا على النبي. هنا الباراجراف اخر حاجه عندي بقى في القصه بتاعتنا النهارده في الفيديو. The importance of learning English اهميه تعلم اللغه الانجليزيه. زي ما اتفقت مع حضرتك لازم عندي 3 بنود. اول بند بنعمل ايه يا مستر احمد؟ بنعمل حاجه اسمها مين شاطر فاكر؟ جمله يا جماعه ممتازين. جمله افتتاحيه. بعد الجمله الافتتاحيه تعريف العنصر، تعريف الموضوع اللي انت بتتكلم عليه. بعد كده بتبدأ تخش على الموضوع. بعد كده بتبدأ تعمل حبايب قلبي الخاتمة. بتبدأ تعمل الخاتمة. ادي الكلام اللي احنا قلناه. جملة افتتاحية، تعريف العنصر، بعد كده جملة بتاع ده الموضوع، بعد كده الخاتمة. ادي كده المقدمة، الموضوع، الخاتمة. طيب لو جيت تتكلم هنا هساعدك برضو زي ما ساعدتك في اللي فات، اجيب لك الجملة الافتتاحية واساعدك فيها. ممكن لما نيجي نتكلم هنا على اهمية تعلم اللغة الانجليزية تقول ما تخشش في الموضوع على طول زي ما اتفقنا، لازم تفكر وتجيب جمله من بعيد كده. مثلا تقول لي هنا مثلا تعلم اللغه الانجليزيه اصبح مهم جدا في العالم الحديث هذه الايام. بس يبقى انت كده عرفت اللي بيقرا الباراجراف بتاعك انك هتتكلم على اهميه تعلم اللغه الانجليزيه. يبقى تقول هنا يلا learning English يعني تعلم اللغه الانجليزيه ماله is extremely important يعني يكون مهم للغاية in today's modern world في العالم الحديث هذه الأيام. خلاص. طيب بعد كده هنعمل ايه يا مستر أحمد؟ ابدأ اتكلم بقى على التعريف بتاعه. ممكن تقول له هنا first of all أو بادئ زي بدء. first of all يعني في البداية كده أقدر أقول لك إن اللغة الإنجليزية من الإنجليش is اقرا معايا كده موصوفه اهو بقى global language يعني لغة لغة عالمية بيتحدث بها that is spoken مبنية المجهول that is spoken بيتحدث بها by
ها millions of people، بملايين من إيه يا جماعة؟ من الناس في جميع أنحاء العالم all over the world، في جميع أنحاء إيه؟ العالم. كده أنا عملت الجزء الأولاني من المقدمة بتاعتي. ابدأ بعد كده اتكلم عن الموضوع، تبدأ تقول له بقى إيه المميزات بتاعة تعلم اللغة الإنجليزية. if you know English you can easily communicate مع ال people from different countries، من دول مختلفة and cultures. علاوة على ذلك ممكن تقول له هنا moreover English is the language of science، لغة الإنجليزي هي لغة خاصة في العلوم والتكنولوجي والإنترنت. معظم المعلومات اللي بتيجي على الكمبيوتر والويب سايت بتبقى بالإنجلش وهكذا. واكتب في الآخر الخاتمة، تكتب فيها هنا إيه يا جماعة؟ in my opinion، في إيه؟ في رأيك. سهلة ولا صعبة؟ كده يبقى هنا إيه؟ بتقوم جاي كاتب الموضوع. وبكده يا حبايب قلب المستر نكون إحنا خلصنا الجزء الخاص بالتقييمات. أتمنى من الله إن إحنا نكون قدرنا نوصل لكم بشكل كويس ومبسط. ويعني أي حاجة محتاجينها ناقصاكم ابعتوا لنا، معاكم إن شاء الله لغاية آخر لحظة، لغاية باب اللجنة. أسيبكم في رعاية الله ومعية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.